هلو هلو. صباحو. هلو. صباحو. طيب، نكمل القصة. بوارو خد المفتش شارب. بوارو طبعا المفتش العادي اللي هو ابتدى يدخل القضية من الأول. اللي السيدة هوبرد اللي هي ربة المنزل استنجدت بيه وقت ما كان في السرقات في أول الفصل، في أول القصة. أوكي؟ طيب، المفتش شارب وبوارو راحوا على السيدة فاليري هاوس. هي ظهرت معانا قبل كده لما كان بوارو راح يفتش صالون التجميل بتاع سابرينا. اوكي، لما لقى في المكتب بتاع السيدة فاليري في صالون التجميل بتاع سابرينا، لقى باسبورات مزيفة وبواريك، لأن طبعا لما ماتت باتريشيا أو اتقتلت باتريشيا كان في شعر أحمر في إيديها، فهو راح يتأكد لمين الشعر وهل في حد بيغير ألوان شعره، يعني لأن في الطلبة أعتقد إن ما كانش في حد شعره لونه أحمر، وخاصة لما لقوا إن في إيد باتريشيا شعرتين حمر وكمان شعرة من شعرها. يعني مش معقولة تكون هي شدت شعر القاتل وشدت شعرها معاه، فهي كده القاتل كان قاصد يعمل تمويه. طيب، ايه اللي حصل النهاردة؟ هما طبعا راحوا لمكتب المحاماة اللي هو المحامي بتاع ابو ميجل. في الحلقة اللي قبل كده قلنا انه راحوا للمحامي الكبير اللي هو بتاع ابو ميجل، لان ابو ميجل مات بمرض خبيث، اللهم احفظنا يعني، وكان مكتوب في الجورنان وهو راح علشان يتأكد من الوصية بتاع ابو ميجل. طيب، وايه كمان؟ راحوا على طول لما اعترف المحامي ان ميجل سبق وقتل امه. هنا بوارو طبعا اتأكد ان هو اللي قتل الثلاث قاتلات. مين الثلاث قاتلات؟ سيليا، وسيليا في الأول، بعدين نيكولا تيست اللي هي صاحبة بيوت الشباب كلها وصاحبة بيت الشباب اللي هما فيه، وأخيرا باتريشيا. فهم راحوا لفاليري هاوس علشان شاكين في الباسبورات المزورة والرحلات اللي كانت فيها ممنوعات دي جوه الشنط تبعها. فلما وصل بوارو قالت له انه انت قال لها كل كلمة انت عارفة ان انت هتتحكمي عليها، فتأكدي من اللي انت هتقوليه. فقالت له انا عارفة ان انت جاي تقول ان انا اللي بزور وان انا اللي بشتغل في الممنوع والكلام ده، ولكن انا ما قتلتش. فابتدى مسك القلم وابتدى يكتب، يعني ان هي تعترف بقى. احنا طبعا في الفصل اللي قبل الاخير، يعني احنا دلوقتي في الفصل ال22، الفصل الاخير 23، واللي مش عارف هي دي القصة. احنا دلوقتي في الفصل ده، هي دلوقتي بتعترف على نفسها. ده احنا في الفصل ال23، ده الاسبوع الجاي ان شاء الله هتخلص القصة ان شاء الله. طيب، فلما قعدت قال لها انت اللي هتقوليه هتتحكم عليه. قالت كل اللي هقوله هيدخل السجن، فالموضوع واحد يعني مش فارق معاها. فقال لها ان انت ممكن تقولي حاجة تخفف عليك الحكم. فقالت له في النهاية هدخل السجن لان انا كنت مخططة اني انا اهرب. هي قالت كده. فقال لها طيب ايه اللي تعرفيه؟ قالت انا ميجل عارفة ان هو لما سيليا
عرفت ان هو اللي بيشتغل في الممنوعات، وهو اللي بيهرب الممنوعات جوه انا مش عايزه اقول كلام هنا يبقى غلط، ان هو بيخبي الممنوعات جوه الشنط، جوه المخبى اللي جوه الشنط اللي احنا سبق قلنا عليها، شنط الظهر الصغيره. هي لما عرفت وشافته بيسرق المصابيح وقت ما الشرطه جت، طلب من سيليا ان هو يقابلها بره. قالت لبوارو ان انا كنت ممكن اتصرف مع سيليا بطريقه اهدى، وان هي ما تفتنش عليه ولا تقول ان هو بيشتغل، لكن هو كان اسرع مني. مين؟ ميجل كان اسرع منها في التخلص من سيليا. فقال لها وقتلها ازاي؟ قالت له ان هو طلب سيليا يخرج معاها بره شويه، وبعدين حط لها المورفين في فنجان القهوه، وبعدين راحت نامت، وكانت كاتبه رساله، والرساله دي كان فيها مكتوب ان هي هتنتحر. قص الكلمه وكمل الرساله بخط ما، وحط الرساله جنبها وازازه المورفين اللي هو سرقها في فصل قبل كده، احنا قايلين ان هو سرقها. وخلاص هي كده يعني عمل تمويه بالعربي، لا هي اتقتلت ولا هي انتحرت. خلى الموضوع كده، مع انها هي معترفة ان هي انتحرت. طيب قال لها والسيدة نيكولاتيست تفتكري قتلها؟ قالت بس هو اعترف لي بسيليا، يعني هو قال لها ان هو اتخلص من سيليا، بس ما اعترفليش ان السيدة نيكولاتيست قتلها. بس انا بتوقع ان هي بتقول يعني ان هو لما لقى السيدة نيكولاتيست بتشرب كحوليات كتير وفقدت السيطرة على روحها، يعني ما بقتش بتركز هي بتقول ايه وما بتقولش ايه، فقرر يتخلص منها. المفتش بوارو قال لها انت متأكدة؟ قالت لا هو ما قاليش، يعني انا لما واجهته بالموضوع ما اعترفش ان هو قتل نيكولاتيست، ولكن اعترف انه قتل سيليا. قال لها طيب وباتريشيا؟ قالت له هو قتل باتريشيا، ولكن هو جه بقى وقتها قال لي، وهو ما يقصدش انه يقولي علشان حاجة، هو بيقصد يورطني. فانا دلوقتي بعترف، انا كده كده رايحة السجن، انا بعترف علشان لازم تعدموا الشيطان ده. هي خلاص يعني قرفت منه، هي خلاص قرفت من ميجل ده، فهي سلمت نفسها بالعربي. فبس دلوقتي احنا معرفناش طبعا في الفصل اللي بعد كده هيتقبض على ميجل، هيعترف بايه ومش هيعترف بايه. هو الفصل الجاي الاخير، بعد كده هنبدأ في قصة تانية ان شاء الله. وانا اشتريت قصتين كمان جداد بس شكل تاني، يعني اشتريت قصتين جداد، واحد اسمه الحادث، واحدة اسمها القاتل الرابع. طبعا انا عندي حاجات تانية ليها، بس دول جداد يعني لسه شاريتهم. انا عندي 6 7 ليها تانيين، فممكن انتوا تختاروا انا ممكن ابدأ في ايه. بس القصة دي فاضل فيها فصل واحد. تمام. صباح الورد. دلوقتي انا هرد عليكم ونبدأ في القانون الثامن. ده ميعاد اني انا ارد عليكم. صباح الورد. ربنا يحبك. وعليكم السلام. فيش اسمك إيه؟ صباح الورد. هرد عليكم ونبدأ في القانون الثامن في ده الكتاب. احنا وصلنا للقانون الثامن بس قبل مقلوب. The 48 laws of power، 48 قانون في السلطة أو القوة يعني.
هرد عليكم بعدين نكمل القوانين وبعدين ارجع ارد عليكم مرة تانية. انا طبعا السيستم بتاعي اللي انا ماشية عليه في البث ببدأ بالقصة بعدين برد عليكم. طبعا اي فصل بقى في اي قصة احنا كده قربنا نخلص القصة دي، بعدين ارد عليكم بعدين نبدأ شرح قوانين اللي هو ماذا يحكي الكتاب عموما. يعني مش شرط ان يكون الكتاب ده، بس انا يعني دلوقتي ملتزمة ان الكتاب ده يخلص. احنا في القانون الثامن هم 48، فمش شرط الكتاب ده، انا عندي كتب كتيرة تانية عن البيزنس وعن الإدارة وعن التسويق، يعني اشهر كتب يعني. فمش شرط انه يكون ده، بس ده ان شاء الله هنخلصه على بعضه كده. احنا خلصنا اول 7. ف فبعدين انا في المدرسة في المدرسة حاليا، في المدرسة دي المدرسة دلوقتي. اوكي، فهنشرح القانون الثامن. مين معانا؟ مين اللي مش عايز يستنى في البث عشان اخفيه؟ اسكندرية. انا لما ببدأ اشرح ما بردش على تعليقات، فاللي عنده تعليق سلبي او حاجة عشان اشيله بسرعة يعني عشان اكمل شرح. طيب ادي 1. تمام. مين تاني؟ 2. طيب من اسكندرية سلمان. الدنيا حر. ماشي. ايه تاني؟ وعليكم السلام والرحمة. يلا نبدأ. يلا نبدأ. أما التعليقات السلبية هشيلها وبعدين أبدأ. يلا بينا، بسم الله. أهلا يا محمد. ماشي. القانون أهو. القانون الثامن. اوكي بتقروا؟ القانون الثامن: اجعل الآخرين يأتون إليك، استخدم الطعم إذا لزم الأمر. اوكي. Make other people come to you. Use pay if necessary. هلا. جمعة مباركة. يعني تقريبا
ده قانون سلبي تقريبا، قانون الصيد، ايوه سلبي جدا. بس تعرف يعني ان هو فعلا قانون متلاعب، ولكن انا شايفة انه انت لازم تعرفه. يعني انت لازم تعرف القانون ده كويس، عشان ناس كتير بتعمله فيك. يعني دي الشبكة اللي انت بتقع فيها. جمعة مباركة. اوكي، اجعل الاخرون يأتون اليك، استخدم الطعم اذا لزم الامر. نعم. make other people come to you. Use paid if necessary. نشرح نورك، نور بيك. نشرح نشرح. يلا اشيله ونشرح ولا خليه ونشرح؟ طيب يلا نشرح، بس شوفوه كمان مرة. ده القانون رقم 8. اجعل الآخرون يأتون إليك، استخدم الطعم إذا لزم الأمر. make other people come to you. use paid if necessary. تمام؟ نشرح بقى، يلا بينا نشرح. اوكي تمام. يعني ايه؟ يعني ايه نعمل كده؟ يعني ايه الكلام ده؟ يعني هو عايز ايه بقى؟ بيقول لك القوة هو ان تحافظ على ايه؟ المبادرة. يعني انت تحافظ ان الناس تبادر لك، تجي لك، انت كده قوي. اللي عايز حاجة اللي عايزني يجيني، انا ما بروحش لحد. عارفين الكلمة دي؟ اللي عايزني يجيني انا ما بروحش لحد. القانون ده بدل ان تذهب انت باستمرار للاخرين، اجعلهم يأتون اليك. ده معنى الكلام الكتير ده كله. خلاص تمام، ده معنى القانون. احتفظ بايه؟ بالمبادرة. بدل ما تخليه انت تروح للناس، لا خليهم هم اللي يجولك. اللي عايزني يجيني، انا ما بروحش لحد. ولكن تحت عندك عنصرين، عندك حاجتين علشان تنفذ القانون ده. في شرطين او شيئين. ايه بقى؟ انت يعني انت كده تمام ان انت الاخرين هيجولك بتاع ايه يعني؟ عشان ايه يجولك يعني؟ عشان انت مين؟ عشان انت مين في الدنيا يعني؟ ايوه روبرت خيرين. عشان انت بيقول لك تعلم ان تتحكم في مشاعرك. اوكي، وما تسمحش لحد انه يخليك غضبان. علشان تنفذ القانون ده رقم 1 اهو، حاول تتحكم في مشاعرك وما تخليش حد يستفزك يخليك تغضب خالص. تمام؟ ده رقم 1. رقم 2، أن تستفيد من الآخرين. وإيه؟ ولما أنت بتغريهم أن تستفيد من الآخرين طبيعي إلى الاستجابة بشكل طبيعي. يعني يتم استفزازهم وإغوائهم. يعني كأنك أنت بتحط لهم طعم كده. يعني أنت وقاعد متسلطن، هم سمك وأنت قاعد، هم قاعدين يستفزوك وأنت ولا لا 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 لا. طيب هو كده علشان انت تطبق القانون ده لازم تخلي نفسك ايه؟ كنترول كده في مشاعرك كده، ومحدش يستفزك. ولازم انت اللي تكون اللي بتخليهم يستفزوا.
انت اللي بتغريهم على الكلام، او بتديهم الطعم اللي هم هيمشوا لك عليه. طب هو حطه ليه؟ هو حطه ليه؟ طبعا انا القوانين دي بمشيها ستيب باي ستيب، يعني علشان اي حد يفهم، اي حد مش يعني صغير كبير يفهم، حتى انا اعرف اشرحه ببساطة. طبعا احنا خلاص عرفنا القانون وعرفنا معناه وعرفنا العنصرين الركيزتين اللي بيمشي عليهم. يعني القانون ده مش هيتطبق لو انت ما اتحكمتش في مشاعرك، ولو ما اتعلمتش تحط الطعم للآخرين مش هيتطبق، مش هيشتغل معاك. عارفين كلمة مش هيشتغل معاك؟ ماشي. مم. و طيب ليه بقى حطه؟ هو روبرت جرين حطه ليه؟ حطه علشان لأن استنوا عشان أسند البتاعة دي. هو حطه ليه؟ يعني هو حطه استهبال مثلا؟ حطه استهبال؟ هو حطه ليه؟ قالك لأن الشخص العدواني الذي يبدأ بالتحرك قد يستهلك نفسه. هو حطه علشان الناس اللي بتنفعل بسرعة وبتستفز وتغضب بتستهلك نفسها على الفاضي. لذلك الأفضل غالبا أن تبقى هادئا حتى الآخرين يتحركون، وتراقب تبص تصرفاتهم في الوقت المناسب أنت تتحرك. يعني أنت مش هتتحرك، أنت هو بيقولك الشخص العدواني بيستهلك طاقته، فأنت لازم تكون هادي. علشان إيه؟ علشان تخلي الناس تتحرك وأنت تتحرك في الوقت المناسب. تمام؟ تمام. شكرا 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 لكل اللي بيدعم القناة يا جماعة. يعني معناها عايزني أكمل. وطبعا التعليقات السلبية اللي بشوفها أنا مش بنتبه لها، لأن أنا عايزة يعني أفيد، مش عايزة حد يستفزني فيستهلك طاقتي زي ما القانون ماشي. ف فايه فلماذا وضعوا؟ طبعا انا بعيد وازيد لان في ناس بتطلع وناس بتدخل وكده، فانا بعيد تاني عشان تبقوا فاهمين انا بقول ايه. الاضاءة دي كويسة ولا عليها شوية؟ انا عاملاها شوية مصفرة يعني. طيب، فهو احنا قلنا ليه حطه علشان بيقولك الشخص العدواني اللي هو بيستفز بسرعة بيستهلك نفسه، وبيقولك خليك هادي واجعل الآخرين يتحركوا وبعدين انت تتحرك. خلاص عرفنا وضعه ليه. القصة الأولى. طب يا عم جرين انت اوكي انت حطيته، هو انت شفت حاجة تخليك تحطه أصلا؟ يعني عندك evidence، عندك حاجة تحكيها لنا تقول لنا ايه اللي خلاك تحطه اصلا؟ عندك دليل؟ عندي 5 قصص. شكرا عندي 5 قصص. يعني احنا بنحكي 3 واخر مرة حكينا 4. انت في القانون الثامن عندك 5. عندي 5. اول واحدة نابليون وتولاران. تاني واحدة الروس واليابانيين. تالت واحدة خدوا بالكم ده الاوت لاين. تالت واحدة احنا قلنا الروس واليابانيين. تالت واحدة اللي هي النشالين،
رابع واحدة اللي هي برونسكي وجابرتي، غابرتي. اوكي. طب القصة الأولى سناء، قولي لنا ايه القصة الأولى. شكرا، تكرم عينك، أنا عايزة بس أقول اسمك علشان أشكرك. أنت فين؟ يا رب صح لسانك يا رب. أنت فين علشان أشكرك؟ معلش، وأنا بشرح شوية. رب يسعد قلبك وروحك، وشكرا إن أنت بتقولي على اللي أنا بقراه صح. خلينا نحكي الحكاية. بيقولك نابليون ده، أنا حكيها عادي كده وهقراها. نابليون وتولران. هو فين؟ تولران ده مين؟ الوزير بتاعه، يعني الوزير بتاعه هو فين؟ بيقولك في فرنسا وأوروبا 1815 و 1814، ده التوقيت اللي حصلت فيه الحكاية دي. بعد سقوط نابليون حصل ايه؟ جمعت القوة الأوروبية في مؤتمر فينا. ده المؤتمر اللي عملوه. كان نابليون في جزر ألبا، يعني هما في الوقت ده، في الوقت اللي هو 1814 1815 القوى الأوروبية اتجمعت ونفوا نابليون في فين؟ في جزيرة ألبا. حطوا معاه واحد معاه عازف بيانو، حطوا معاه طباخة، وحطوا معاه شوية حاشية كده وشوية جنود، ورموه، يعني سابوه في جزيرة ألبا. بيقول لك اهو، وكان نابليون في جزيرة ألبا، ومع ذلك وجوده مش مسبب قلق لترارا. هما شايفين ان الوزير ده هادي، مش قلقان كده، يعني مش خايف. طب ايه بقى؟ فبيقولك تولوران ده كان وزير خارجية نابليون السابق، هو وزير الخارجية. يبدو هادي وغير قلق، ولكنه بيفكر بطريقة تانية خالص. بس هما لما نفوه في الجزيرة دي قريبة، هي زعجة الأوروبيين، بس تولوران مش خايف، قاعد كده مستقنية زي ما مبسوط اهو. ليه بقى؟ ليه عامل كده؟ قال لك لا، اهو اهو كان تولوران وزير خارجية نابليون السابق يبدو هادئا غير قلق، لأنه كان يعمل بطريقة مختلفة. ايه بقى؟ بدل من محاولة اقناعهم، يعني بدل ما يقنعهم بالقوة ان نابليون ينفى بعيد، يعني بدل ما يقول لهم احنا عايزين نودي نابليون ده بعيد خالص، لا، ما عملش كده. عمل ايه؟ خبيث. عمل ايه؟ انتظر تولوران بهدوء، كسب كسري ومنوخ، مش عارفاهم مين دول. كسري ومنوخ، انا ما اعرفهمش مين، عشان ما حدش يسالني، انا ما اعرفهمش مين. اكيد ناس يعني في فرنسا قويين يعني. اوكي. ولا ما اعرفهمش والله، لو اعرفهم هقول لكم. هم كذابين. المهم، كان بيعرف نقطة ضعف خصمه اللي هو مين؟ نابليون. ما هو نابليون لما هم اجتمعوا كلهم قلقانين ومتوترين وخايفين من نابليون ونفوه قريب، وهو ما بينش كده خالص، بالعكس تماما، فكر بطريقة تانية بس علشان يطمن مين؟ منوخ كسرين ده. ماشي. طيب، كان عارف ان نابليون طموح، وكان عارف ان نابليون بيحب المجد، بيحب العظمة، وكان عارف ان نابليون بيحب الجمهور، بيحب الناس، فبيحب الناس تقعد تشكر فيه وتمنع. كان عارف نقاط ضعف نابليون، فعمل ايه؟ وصل له اشارات
حط له، يعني بعت له مرسال بكده، بعت له مرسال. وصل اهو، وصل الى نابليون اشارات من فرنسا قد ايه يستقبلوه من جديد. وصل له في الخباثة كده يعني طرف ثالث، وقال له الفرنسيين مستنيينك، تعالى ارجع. دي لعبة، هم مش عمل كده. طيب، فبعت مين؟ بعت الجنرال النمساوي كولر. بعت له الجنرال النمساوي كولر، قال له يا نابليون الفرنسيين مستنيينك، تعالى. فنابليون ما صدق. هو قاعد في الجزيرة تقريبا مدة صغيرة، 100 يوم حاجة، وقعد معاه طباخة يعني منفي. اوكي، فبعت له الجنرال النمساوي ده، فقال له يا نابليون الفرنسيين مستنيينك، ارجع. طيب، فبيقول ايه؟ كان الجنرال النمساوي كولر احد الاشخاص الذين اقنعوا ان القوة الاوروبية بتقول لك تعالى ارجع. فهرب نابليون من جزيرة إلبا وعاد الى فرنسا. رجع تاني الفخ، هو عامل له فخ اهو، ونجح في استعادة السلطة بتاعته. راح تاني وجيشه استقبله ودنيته كانت حلوة وتمام. عمل ايه؟ قام حرب. الحرب دي استنزف فيها الجيش والفرنسويين اهو. بيقولك فهرب نابليون الى إلبا، من إلبا الى فرنسا، وايه، ونجح في استعادة سلطته لفترة قصيرة، ولكنه قاد فرنسا الى حرب جديدة، وكانت فرنسا في حالة ضعيفة ومنهكة. ثم هزم نابليون وايه، واتنفى تاني لسان هيلانا. انا مش عارفاها دي البلد، سان هيلانا. اوكي، سانتا هيلانا، يعني بعد ما كان في إلبا راح في سانتا هيلانا. لا انا عارفه دي فين، ولا انا عارفه، ما حدش يسالني. هما الاثنين اكيد الاثنين خارج فرنسا. اوكي. نستفيد ايه بقى؟ نستفيد ايه من تولاران ده؟ تولوران لم يحتاج إلى دفع نابليون، محتاجش إنه يوقع نابليون في الفخ. جعل نابليون يرغب في دخول بنفسه للفخ، خلاه هو لوحده يروح للفخ اللي هو نصبه له، هو اللي يبقى عايز يقع في الفخ. ماشي، بصوا يا جماعة، أي حد عنده أي معلومة يكتبها، كلنا بنتعلم. أنا طيب، تمام. دي القصة الأولى. شوفوا هو هنا نصب له الفخ وما قالوش تعالى، ده أنا القوة كلها القوة الأوروبية كلها متجمعة علشان يودوا، عشان قلقانين من نابليون. بس هو ما كانش قلقان خالص، كان هادي وساكت وبيفكر. بعت له طرف ثالث وقال له، اللي هو كولر اللي هو النمساوي، وقال له تعالى الفرنسيين مستنيينك. راح حكم شوية صغيرة، عمل حرب وأصلا فرنسا كانت منهكة وضعيفة، يعني دخل حرب وهم مش مستعدين. كان المفروض ان وزير خارجيته ده يقول له لا، ما تعملش حرب. لا، ما قالوش، سابه اللي انت عايز اعمله. غرقوه يعني بالعربي، هم اللي غرقوه. اوكي. القصة التانية، ندخل على القصة التانية. مرحبا مرحبا. أمر. منهكة ضعيفة منهكة. مرحبا. ندخل على القصة التانية. ما هو بيقولك بيحب المجد والتعظيم والجمهور،
يعني هو بيحب عارفة في واحد بيحب ان الناس تقعد تشكر فيه كده، فانت بتعرف نقطة ضعف اللي قدامك وتستخدمها ضده. القصة التانية يلا بينا. هي فين راحت؟ القصة التانية، اليابانيون والروس. اليابانيون والروس 1905. يابانيون والروس 1905. كانوا اليابانيون في حرب مع الروس. اليابانيون كانوا بيحاربوا الروس، تمام. عملوا ايه؟ استخدموا اليابانيون المعلومات، يعني ما خلوش بقى ايه، يعني ما استخدموش الضرب والحرب والدبابات والدنيا دي. عملوا معلومات كاذبة، شائعات بالعربي. فاستخدم اليابانيون المعلومات الكاذبة لجعل الروس يعتقدون، حطوا المعلومات الكذابة دي عشان الروس يفتكروا ان هم يستطيعوا يقضوا على الاسطول الياباني. خلوا الروس جات لهم معلومات ان اليابانيين ضعيفين وان هم يقدروا يقضوا على الاسطول بتاعهم. هم اللي مسربين المعلومات، مش عملوا ايه بقى الروس؟ خدوا بعضهم وزودوا المسافات تقريبا 6 أميال. جعل الروس استخدم اليابانيون المعلومات الكاذبة لجعل الروس يعتقدون أنهم يستطيعون القضاء على الأسطول الياباني في هجوم سريع. اسمها إيه؟ لمحة بصر. يعني مش بس يسطوا على اليابانيين، لا ده بسرعة، تك خلاص. فخرج الأسطول الروسي من موقعه وسلك طريق حول أفريقيا، يعني داروا حوالين أفريقيا علشان يضربوا بسرعة ويجروا. أكثر من 6000 ميل عن الطبيعي. لما هم عرفوا المعلومة خدوا 6000 ميل عن الطبيعي للرحلة. ثم انتشرت قصة أخرى في الوقت ده، جات لهم قصة تانية خالص. ايه القصة التانية؟ ثم انتشرت قصة أخرى جعلت الروس يعتقدون أن اليابانيون يستعدون لهجوم مضاد. يعني الأول اتقال لهم إن انتوا هتضربوا اليابانيين بسرعة، يعني هتهجموا تضربوا الأسطول بسرعة وترجعوا. القصة التانية بيقولوا لهم إن اليابانيون هيجوا لكم هجوم مضاد، يعني هيجوا لكم. فوصلوا وعندما وصل الروس عن البحار اللي هو بحار الروس كانوا مرهقين ومتوترين. ليه؟ الشائعات كتير وهم بيحاولوا يستنزفوهم، اليابانيين بيحاولوا يستنزفوهم قبل ما يوصلوا. فبيقولك إيه؟ اليابانيون ينتظروهم، هم كانوا مرهقين ومتوترين، بينما اليابانيين كانوا بيستنوهم. لا كان في هجوم مضاد ولا كان في اي حاجة، دي كلها شائعات. هم قاعدين كده ومستنيين اليابانيين يهجموا، مستنيين الروس يهجموا. فايه اليابانيين ينتظروهم، وفي النهاية اليابانيين سحقوا الروس، طحنوهم. ليه؟ انت جاي لي بيتي وانا قاعد هادي شارب كوبايه ليمون، وانت عيني عماله تجري 6000 ميل حوالين افريقيا، وعمالي بقى كل شويه يجيلك معلومه تتوتر وتتلخبط وتقطع الورق وتجيب ورق تاني وتعمل خرايط تانية وتعمل خطط تانية، وانا قاعد وانت ترجع تاني جيلك قصه تانية، لا الخطه دي مش نافعه، تقطع الخطط وترجع تاني من اول وجديد، وهم قاعدين يشربوا ليمون ومستنيين. فاول ما وصلوا، لانهم وصلوا فين؟ اراضيهم. الروس قعدوا لفوا خدوا افريقيا كلها و6000 ميل وشائعات وخطط بتتغير
وهم التانيين قاعدين مستنيينهم عاملين كده ولا بيعملوا حاجة. أول ما وصلوا خلصوا عليهم. نستفيد إيه؟ نستفيد إيه؟ عندما تجعل خصمك يأتي إليك، أنت قاعد كده وخصمك جايلك يعمل في أرضك، فتسمح له باستنزاف قوته قبل ما المواجهة. انت خليت خصمك يجيلك يشتغل على أرضك، استنزفت قوته قبل ما يواجهك. صباح الورد. القصة الثالثة. خليني أقرأ يا ستي، خليني أقرأ. القصة الثالثة. أنا مش عارفة، هي مش راضية تخليني أقرأ. ماشي. القصة الثالثة معايا؟ عندك أسطورة؟ ماشي. يا ربنا يحبك. جاهزين؟ القصة الثالثة. القصة الثالثة. أوكي؟ احنا قلنا عندنا 5 قصص. القانون ده أنا القانون الأول كان عنده تقريبا 3، والقانون الثالث 3، القانون السابع كان 4، القانون ده تقريبا 5. فدي القصة الثالثة معايا. تمام. في الولايات المتحدة القرن ال19 كان مين؟ كان دانيال دور. دانيال دور ده راجل بيلعب في سوق الأسهم. أوكي؟ الراجل ده عندما كان يريد تحريك سهم زي أبو حنان كده لما عايز يحرك سهم بيعمل ايه؟ بيروح جنب نادي خاص بالأسهم، يعني نادي خاص أو ما كده. أوكي؟ كان دانيال دور كان في سوق الأسهم، عندما كان يريد تحريك سهم معين كان يمر أحيانا نحو نادي خاص بالقرب من ويل ستريت. انتوا عارفينها، مشهورة ويل ستريت. أوكي؟ ثم يخرج منديله نشف عرقه، تقع قصاصات المكتوبة منه أهو. كان يمر عبر نادي خاص بالقرب من ويل ستريت، ثم يخرج منديله كان لونه أحمر. منديله الأحمر لإيه؟ لمعرفة إنه يخلي قصاصات الورق دي تقع. هو حاطط في منديله الأحمر ده قصاصات ورق فيها معلومات غلط أهو. وكان يترك قصاصات الورق تسقط من منديله ويتظاهر بأنه لم يلاحظ. أنا بوقع قصاصات الورق، أنا مش واخد بالي، أنا مش عارف. المنديل بتاعه لونه أحمر، يعني معناها إنه عايز الناس يعني عايزين الناس تعرف. أوكي؟ فكان يترك قصاصات الورق تسقط من منديل ويتظاهر بأنه لم يلاحظ. كانت أعضاء النادي يحاولون دائما معرفة تحركات دور اللي هو دانيال، ويأخذون الأوراق معتقدين بأنهم هم خدوا الأوراق معتقدين بأنه يحتوي على معلومة عن السهم. هو حاطط معلومة بس غلط، يعني هو حاطط معلومات غلط. أوكي؟ ثم نشر المعلومة، ويبدو أول ما بيعرفوا المعلومة يبتدوا بقى يبيعوا ويشتروا على أساس إيه؟ المعلومة الغلط اللي دور أو دانيال
حاططها، وهو حاططها عمد. اوكي، زي ابو حنان. مرحبا هندي. فاهو، ثم تنتشر المعلومة ويبدون كلهم يعني بالشراء والبيع، وهكذا كانوا يتحركون بالطريقة التي تخدم دانيال. يعني هم بيتحركوا الحركة اللي هي تخدمه هو، مش تخدمهم هم. أغبياء بياخدوا معلومات المنافس، أغبياء أصلا. الاستفادة، هنستفيد ايه من القصة دي؟ هو لازم يحط لنا استفادة. اجعل الآخرين يقومون بالعمل من أجلك، يعني خلي الناس تشتغل عشانك من غير ما يعرفوا، وهم يعتقدون أنهم يتصرفون بناء على معلومات اكتشفوها بأنفسهم. يعني هم شغالين فاكرين ان هم اللي دوروا على المعلومات وهم اللي اكتشفوها، والمعلومات دي مهمة، وانت اصلا اللي حاططها لهم ومشيهم عليها عشان يقعوا في الفخ. عيونك الجميل، تكرم عينك. شكرا انت اللي صح، شكرا ليك. ربنا يكبر خاطركم. اللي بيقول لي كلمة حلوة ربنا يكبر خاطره. ما تعرفوش اصلا ان الواحد عشان يطلع بس، وخاصة لو تعليمي، بيبقى كتير متوتر وخايف يغلط، وبيبقى عايز يتأكد ان هو صح، وعايز يعرف ان هو بيفهم اللي قدامه او لا، اللي قدامه يستفيد او لا. فشكرا لجبر الخاطر. ماشي، هنستفيد ايه؟ قلنا اجعل الاخرين يقومون بالعمل من اجلك، وهم يعتقدون انهم يتصرفون بناء على معلومات اكتشفوها بانفسهم. هم اللي اكتشفوها، مش انت اللي رميها لهم. اوكي، يا رب يساعدك، يا رب يساعدك يا ميني فون. شكرا لي. طيب خلاص، القصة الرابعة. هو أحلى حاجة في الكتاب ده إنه هو عنده evidence، عنده دليل. الراجل حاطط القانون ومعناه ودليله، حتى لو كان الدليل، بس أنا بتكلم بدليل. أنا حاطط الكتاب وكنت حاضر الوقت ده، هو يعني مش أنا، أكيد مش أنا. وجايب القصص من الواقع، فبيقنعك لأنه جايب القصص من الواقع. هلو مرحبا. أنا برد بعد ما هخلص القانون وهرد عليكم. القصة الرابعة أكمل. عيونك الجميل. قصة الرابعة. أنا بس باخد نفس، يعني عما تقولوا القصة الرابعة باخد نفس. أوكي تمام. القصة الرابعة، النشالين. الحرامية. شفتوا الولد النهاردة الصغير اللي سرق الجزارة 200,000 جنيه؟ شفتوا؟ الحرامية والله. النشالين. شفتوا؟ ولد صغير 7 سنين كده سرق 200,000 جنيه من الجزارة. بس والله ده لو استمر وما تقوتش عليه ممكن يبقى رئيس عصابة جامد قوي. ده تفكيره قوي، والله تفكيره قوي، واد جبار. تفكير رئيس عصابة. والله 200,000. طب بس شوفها هتلاقيها على الفيسبوك، أصغر حرامي. اكتب أصغر حرامي.
والله انا بس ازاي جاء مخه جاب ان هو يدخل الجزارة ويفتحها، ولما تشوف ماسك سكينة طوله، السكينة نفسها طوله بيفتح بيها الدرج. يعني السكينة طوله هو، والقوة اللي بيفتح بيها. سو- انا مش مصدقة ان ده يعمل ده. حجمه رفيع خالص، رفيع. عيونك القمر يا بدر. ربنا يحبك. شكرا للي بيحبني. طيب يلا نحكي بقى. النشالون مالهم؟ النشالين مالهم؟ النشالون المحترفين عادة بيعرفوا الجيب اللي فيه المحفظة. هم شوف، انت عندك جيبين، عندك 3، عندك 4، هو عارف الجيب اللي فيه المحفظة. المحترفين، ماشي؟ نشالين المحترفين عارفين الجيب اللي فيه المحفظة. طيب ازاي؟ يبقى القصة الرابعة، النشالون المحترفون اهو. المحترفين عادة يعرفوا الجيب ايه اللي فيه المحفظة. ازاي؟ عندما يرى الشخص لافتة تقول beware of pickpockets. في يافطة بتقولك خلي بالك على جيبك، فالناس كلها تعمل. اول ما تلاقي اليافطة دي تروح على طول. انت اوتوماتيك على فكرة. اوتوماتيك اللي هو كده، عارفين الحركة؟ طيب. فبيقول لك لما بيشوف اليافطة دي فغالبا انت بتلمس محفظتك. اول ما تشوف اليافطة بتروح على طول ماسك محفظتك تشوفها فين اهو. فغالبا يلمس محفظته ليتأكد، اي واحد في الدنيا بيمسك محفظته ليتأكد من هنا ما زالت هنا موجودة ولا مش موجودة، بيتأكد هي موجودة ولا لا. وهنا يحصل النشال على معلومة. خدوا بالكم القانون ده كله معلومات، يعني القانون ده أنا لو هصوره إن مفتاح أي حد المعلومة، يعني برضو معلومة. فإنه غالبا يلمس المحفظة ليتأكد من أن ما زالت موجودة هنا، ويحصل النشال على معلومة التي يريدها. بيعرف النشال أنا كنت عايز المحفظة وعرفت طريقها. صباح الورد، صباح البصل على عيونك. المهم، فهو هنا عرف ان المحفظة فين وتأكد وسرقها. طب هو بيقول لك ايه؟ بعد النشالون يضعون بأنفسهم اللافتات. يعني مش الشرطة هي اللي حطها، لا، ده النشالون هم اللي بيحطوا اللافتات. بشيل بس الناس الوحشة. مرحبا. القانون الثامن في 48 قانون من السلطة أو القوة. اوكي. طيب بيقول لك ان النشالون هم نفسهم اللي بيحطوا القوانين دي. طيب الإضاءة دي كويسة، مش عارفة ليه أنا شايفاها غامقة. مرحبا.
بعض النشالون يضعون بأنفسهم العلامات التحذير من عشان يتحققوا إن فين الغرض بتاعهم، فين المحفظة. الاستفادة: اجعل الشخص يكتشف بنفسه ما يحتاج معرفته. خلي الشخص هو اللي يعرف بنفسه اللي هو عايز يعرفه، زي ما بيقولك كده صيده. والله بيوقفني ساعات تعليقات كده يعني، معلش، المفروض ما اقراش لما اخلص اساسا، بس يا بختهم يا كينج عشان بيسرقوا. ولا الولد. يا رب يساعدك. قصة الرابعة، الخامسة، ايه القصة الخامسة. والله بلاقي تعليقات كده مش تمام فبقف. يعني ناس سخيفة ما تفهمش انا عملت لهم ايه. مثلا واحد يقول صباح البصل، فاكيد قلت اقوله على عيونك يعني. يعني ليه؟ جمعة مباركة، صباح حلو جميل ان شاء الله. ما انا برد بذوق اهو، ما هو اللي هو اللي قال صباح البصل ولا انا؟ ما بقوله على عيونك. أنا ما قلتش حاجة. هو لو قال صباح العسل كنت قلت له على عيونك برضه. لا ده امي محرماني، قالت لي اياك تسمعك تشتمي حد. ده انا علشان ماما هد الدنيا ما تعرفش. طيب القصة الخامسة، آخر قصة، بعدين نعرف هو إيه القانون ده بيفيدنا بإيه. برونسكي وغبريال. برونسكي وغبريال مالهم؟ في عصر النهضة، كانوا في عصر النهضة بيعملوا إيه؟ كان عندهم مشروع قبة كاتدرائية. كانوا عندهم مشروع يعملوا قبة كاتدرائية في سانتا ماريا، مش عارفة فين دي. طيب ثم عين المسؤولين مسؤولين المدينة. مسؤولين المدينة عينوا غبريال. هو المفروض برونسكي هو اللي بيشتغل، فهم عينوا غبريال. غبريال ده بقى فايه؟ معاه قوة أو سلطة أو واسطة. ففرضوا غبريال على برونسكي، فرضوه كده، قالوا إنه هو لازم يشتغل معاه. معنى كده إن هو هياخد الفضل معاه. يعني أنا لما أقول برونسكي عمل القبة الكاتدرائية وغبريال، يعني هما الاتنين. هو برونسكي مش عايز كده، مش عايز، هو عايز يعمل الشغل لوحده وياخد الفضل لوحده. فعمل ايه؟ فبيقول لك كان برونسكي يعمل على مشروع القبة الكاتدرائية وايه، ثم عين المسؤولين مسؤولين المدينة للعمل معه اللي هو غبريال. عرف برونسكي أن غبريال حصل على العمل من خلال علاقاته، من خلال مش شطارته مش كفاءته، علاقاته، وأنه لن يقوم بكل العمل ويحصل على نص الفضل. وهو مش هيقوم بكل العمل وهياخد نص الشكر، يعني نص الجزاء يعني. صباح الورد. اوكي، صباح الورد حسناء. ماشي. فعمل الذكي. الذكي ده عمل ايه؟ عمل نفسه عيان. انا عندي مرض مش عارف اسمه.
اصلا. وقال مش مكمل. عند الوقت المهم عمل نفسه عيان وقال مش مكمل، وراح قاعد في بيته. وعليكم السلام. وراح قاعد في بيته. اه بيقول لك عرف برونسكي أن غبريال حصل على العمل من خلال علاقاته، وأنه لن يقوم بالعمل بالكامل، وسيحصل على نص الفضل. عند مرحلة مهمة بنى ب ب بدأ أصيب برونسكي بمرض غامض ما أعرفش اسمه، وتوقف عن العمل. وأشار أن غبريال الذي عينته المدينة يجب أن يكون قادر على الإكمال. قال لهم اللي انتوا عينتوه ده المفروض يكمل. أنا عيان جماعة، أنا عيان وانتوا عينتوا واحد معايا، المفروض يكمل. معرفش يكمل ازاي بس المفروض يكمل. فأشار إلى غبريال أن عينته المدينة يجب أن يكون قادر على إكمال العمل، ولكن سرعان ما ظهر أن غبريال غير قادر على ذلك، وبدأ المسؤولين يعيدون إلى برونسكي، يروحوا له يقولوا له يا برونسكي غبريال مش قادر وتعالى كمل. راحوا له يعودون إلى برونسكي ويطلبون منه المساعدة. تجاهلها لهم. يا جماعة أنا عيان، مش قادر، أنا عيان الله. المساعد تجاهلهم وأصر على أن غبريال قادر على أن بالإكمال. يعني تجاهلهم وقال لهم هو قادر إنه يكمل، روحوا له. أوكي؟ يجب أن ينهي المشروع، وأصر على أن غبريال يجب أن ينهي المشروع. وفي النهاية أدركوا أن المشكلة لازم يطردوا مين؟ غبريال علشان برونسكي يكمل. وأدركوا أن المشكلة طردوا غبريال. بعد ذلك تعافى برونسكي خلال أيام، يعني كم يوم وراح قايم. أنا قمت، أنا خفيت المرض اللي مش معارفينه ده، أنا خفيت يا جماعة، وعاد إلى العمل زي الحصان. عيونك الحلوة. أنا خفيت يا جماعة، أنا تمام. بيقول لك إيه بقى؟ هنستفيد إيه من القصة دي يعني؟ بيقول لك الاستفادة: لم ينجح برونسكي بالصراخ يا لا أنا هشتغل لوحدي، جماعة سيبوني أنا عليها. لا خالص، لا ده راجل ما بيفهمش، انتوا معينينه، لا ده انا اللي المفروض اقوم بالعمل لوحدي، ده انتوا جايبينه علشان واسطة. لا ما عملش كده خالص، عمل نفسه عيان. لم ينجح برونسكي بالصراخ او الجدال، ولا قال لهم ليه انتوا موسطين، ولا قال لهم اي حاجة. جعل الاخرين يأتون اليه، قولوا هم اللي قولوا، لأنهم أدركوا حاجتهم له، عرفوا إن هم محتاجين. بس مكار برونسكي ده. راجل مش سهل. راجل جامد والله. أنا عيان، أنا عندي مرض مش عارف اسمه. يعني أنا عجبتني قصته، يعني أنا أكتر واحدة عجبتني. لقاهم الراجل دخل بواسطة ومية مية وهياخد نص الشغل، وانا اللي هشتغل، هو مش عارف حاجة. فقال لك انا عيان وانا في اجازة، وهو على فكرة قادر، ده شاطر، ده كده، ده اللي انتوا جبتوه ده مفيش منه اتنين، يلا توكل. يعني تخيلوا. تخيلوا الذكاء. انا القصة دي وانا بقراها، ايه الراجل ده؟ لا المشكلة بقول لك
تعافى بعد كام يوم، يعني لما هم عرفوا ان هو متضايق من غبريال فطردوه. لما طردوه خف. طب مين اللي عالجه؟ طب مين الدكتور؟ طب ايه؟ طيب. خلاص خلصنا القصص. التحليل النفسي بيقول لك الإنسان، رغبات الإنسان الطبيعية. التحليل النفسي رغبات الإنسان الطبيعية. إذا كان الشخص طماع، فضولي، مغرور، محب للمجد، سريع الاستفزاز، فيمكن أن يصبح من السهل دفعه إلى التحرك. أنت عارف نقط ضعف اللي قدامك علشان تخليه هو اللي يتحرك مش أنت. يعني هو رغبات الإنسان الطبيعية. إذا كان الإنسان طماع، فضولي، مغرور، محب للمجد، زي اسمه إيه ده؟ محب للمجد زي نابليون. سريع الاستفزاز زي اللي هم الروس. من السهل ان انت تخليه ايه؟ يتحرك ناحيتك. فروبرت غرين بيقول ايه؟ يحذر ان من هو روبرت بيقول لك خلي بالك انه ممكن التلاعب ده غلط، هو برضو بيحذر منه. فبيقول لك ايه؟ بيقول لك روبرت يحذر ايضا من ان التلاعب لعبة خطيرة. هو اتلعب بيهم، هو برونسكي اتلعب بالمسؤولين، ما زعقش معاهم، ما قال لهمش ده واسطة، ما عملش حاجة، قال انا عيان وهو هيكمل كل حاجة ومية مية، وانتوا جايبين واحد ما فيش منه اتنين وانا عيان. طب تعالى يهديك يرضيك، لا هو قادر. اول ما طردوه خف وراح راجع. سلاح ذو حدين، ما هو بيقول اهو. ماشي. فبيقول لك يحذر روبرت هنا، بيحذر ان ايضا من ان التلاعب لعبة خطيرة، لازم تبقى يعني حذر جدا. احنا على فكرة بنستخدم التلاعب ده عادي يعني، بس احنا مش عارفين ان هو اسمه كده. يعني احنا مش عارفين ان هو اسمه كده. اوكي. اعتقد انا عملتها مرة، عملت ان انا عيانة علشان، او كنت عيانة. شكرا عشان ما اكذبش. طيب، فاذا شعر الشخص، اذا عرف الشخص التاني بانه يتلاعب، انك بتتلاعب بيه، مش هتعرف تتحكم فيه. هو خطير لان الشخص لو اكتشفك مش هتعرف تتحكم فيه. والله ممكن. لا احنا على فكرة بنستخدم القوانين دي من غير ما نعرف. يعني انا اعتقد في كام قانون انا بستخدمه عادي بايلك كده، مش يعني بستخدمه من غير ما اعرف، بستخدمه بشكل عادي من غير ما اعرف انه قانون. لا هو حلو. حلو. بس اكيد عندك اخ تلعب بك قبل كده. عندك موظف اكيد يعني، اكيد يعني. بس هو نفسه ما يعرفش ان ده اسمه قانون تلاعب. فاهمين؟ يعني هو نفسه ما يعرفش. طيب، هنطبق الكلام ده ازاي؟ هنطبق الكلام ده ازاي في العمل، في الشغل؟ بدل ان تطلب من الاخرين باستمرار الاعتراف بقيمتك، بدل ما تقول للناس لازم تعرفوا قيمتي كل شوية، اجعل عملك قويا لدرجة تجعلهم هم يبحثون عنك. ده اللي عمله برونسكي اهو. اعمل شغلك مظبوط، خليهم هم اللي يجروا وراك. في التفاوض، يعني انت لما تعمل تفاوض في بيع او شراء او حاجة، في التفاوض لا تظهر استعجالك، دع الطرف الآخر يأتي ببعض أو يكشف احتياجاته.
خليه يكشف هو محتاج منك ايه. ما تستعجلش في التفاوض، ما تستعجلش، خليه يقدم عروضه الأول وبعدين انت ابني عليها. والله ما فاكرة اسمه. طيب بشتريه من الصيدلية اللي تحت البيت. في المنافسة. لا لا، لاني انا مش بحط مكياج، اوكي، مش بعرف، و... وبحب عشان الاضاءة وكده بحب انه يكون احمر شوية علشان ما بقاش باهتة، فاهمين؟ وانا عموما انا بحب البلاشر، يعني انا بحب البلاشر، اوكي، حتى في الحياة يعني في العادي لازم احب. طيب في المنافسة هنعمل ايه في المنافسة؟ اذا كان لديك وقت، ها، ما تتسرعش في الهجوم. زي مين؟ زي اليابانيين والروس. اجعل الطرف الآخر يتحرك ثم استغل ده. يعني لما يكون عندك منافسة ما تستعجلش ان انت ايه تتنافس معاه وتبقى لا، خليه يتحرك وبعدين انت ايه اتحرك بناء عليه، استغل حركته. يعني نزل بإعلان معين، استنى شوف آخره ايه وابتدي اعمل انت الأقوى الأحسن. نزل بمنتج معين، شوف هو تفاصيل المنتج والتغليف والكلام ده وابتدي ابني عليه يعني خليه يتحرك الأول. مش في التعامل مع الناس يا جماعة، انتوا بتاخدوني من الشرح وانا لازم اكمل شرح الأول، اوكي؟ في التعامل مع الناس لا تدخل، ما تخليش حد يدخلك في الاستفزاز، أو لا تدخل في كل استفزاز، حافظ على هدوءك. مش كل حد يستفزك انت قاعد كده على حكة، يعني قاعد حد يحك لك أنفك تجري انت، لا خالص. بيقول لك اهو في التعامل مع الناس لا تدخل في كل استفزاز، حافظ على هدوءك، ولا تسمح لشخص آخر ايه يجبرك على التحرك في الوقت اللي هو يريده. ما تخلوش يحركك على كيفه، تحرك على كيفك انت، اوكي؟ ما هو لما يستفزك هو عايزك تتحرك، فانت لازم تحافظ على هدوءك. شكرا. ماشي. الاستفادة الأخلاقية، عشان تستخدم القانون ده بشكل أخلاقي، ما تبقاش خبيث يعني. يعني ما تبقاش مكار، تستخدمه بشكل حلو كده وأخلاق. اللي ما وصلش لغاية هنا هيبقى عايز يتلعب على الناس. ماشي. ماشي. عشان نستفيد منه بشكل أخلاقي، استخدم القانون بدون خداع ولا أذى. استخدمه مش عشان تخدع الناس وتأذيهم، علشان تفيد نفسك. بدل أن تجعل الطعم كذبة، اجعله قيمة حقيقية، عرض جيد، فرصة حقيقية، عمل قوي، موقف واضح، حدود تحترمها، عدم مطاردة من لا يقدرك. مش تجري ورا أي حد مش بيقدرك. عدم مطاردة من لا يقدرك، ولا تستنزف نفسك في ملاحقة الآخرين. ما تطاردش اللي مش بيقدرك، وما تستنزفش نفسك في ايه، في ملاحقة الآخرين. ماشي. علشان تستخدمه كويس، عرض جيد، قيمة حقيقية،
فرصة حقيقية، عمل قوي، موقف واضح، حدود تحترمها، وعدم مطاردة من لا يقدرك، ولا تستنزف نفسك في ملاحقة الناس. أيوة، شفافية. عارفة الشفافية دي؟ حوكمة. في الكلية الدكتور كان بيسألني ما معنى الحوكمة. شفافية. كانت لسه نازلة جديد عندهم. كانت لسه نازلة المنهج جديد. ماشي. أيوة. ميني فل. ميت فل. 100 فل و10. ايوه، كانت لسه نازله جديد عندهم. طيب، مفاتيح القوه. بالنسبه للقانون ده في مفاتيح قوه. حافظ على المبادره. واحد، حافظ على المبادره. 2، لا تجعل الاخرين ايه يحركونك في التوقيت اللي هم عايزينه. متخليش حد يحركك في التوقيت اللي هم عايزينه. تحكم في مشاعرك. تتحكم في مشاعرك. لا تتصرف بغضب عندما يتم استفزازك. ما تتصرفش بزعل وانت مستفز. اجعل الآخرين يأتون إليك. استغل رغبتهم عندما تحتاج إلى تحتاجهم يعني. ماشي. اجعل خصمك يعمل في أراضيك. دع الآخرين يستنزفون طاقتهم. اختر الوقت والمكان المناسبين. لا تتحرك لمجرد أن الطرف الآخر يريد منك أن تتحرك. دي مراجعة دي يعني، مش حاجة يعني. اوكي. الدنيا حر. انا مش عارفة في الشتاء هقعد ازاي. طيب، في حاجة اسمها الصورة الرمزية. احنا طبعا لسه كام عندنا؟ مش عارفة. 46 دقيقة. لسه ما خلصتش اصلا. الصورة الرمزية. ايه بقى الصورة الرمزية؟ علشان انا بمشي في القانون ستيب باي ستيب. يعني انا يعني عاملة للقانون الاول تعريفه، الاول القانون، بعدين معناه، بعدين ليه حطه، بعدين القصص، بعدين النقاط الضعف، نقاط القوة بتاعته كده يعني. تمام. ازاي هنشتغل فيه في الحياة، ازاي هنشتغل فيه بطريقة نفسية، تحليل نفسي. انا عامله له ترتيب. فدلوقتي الصورة الرمزية. الصورة الرمزية، فاكرين احنا قلنا في القانون الاول اللي هو قلنا عليها الشمس لما بتطلع النجوم بتختفي. ولما قلنا على السلطعون، لما السلطعون بيروح رامي حجرة جوه المحار. دي برضو صورة رمزية. الصورة الرمزية. فخ الدب المطعم بالعسل. فخ الدب المطعم بالعسل. الصياد لا يطارد الدب. الصياد مش بيجري ورا الدب. اوكي. بيعمل ايه الصياد؟ اهو. الدب الذي يعرف انه يطارد يصبح من الصعب امساكه، ويصبح شرير ما تعرفش تحصره، ويصعب ايه المحاصرة. خلاص هو كده. على فكرة الدب ده ممكن ياكل يعني هو الدب انا عارفة انه قوي. يعني لو وقع عليك كده يقتلك بس. فتخيل بقى لما يتعصب وكده. انا بتخيل انه بياكل. انا مش عارفة بياكل ولا لا، بس انا بتخيل
هيلاقيكوا قدامه مش هياكله، شرير. بقول لك البني ادمين بتاكل الضب دلوقتي. الدب الذي يعرف انه يطارد يصبح من الصعب الامساك به، وايه، وقد يصبح شريرا اذا حصرته. اوكي. طيب بيعمل ايه بقى؟ لذلك يضع الصياد فخا مطعما بالعسل. عشان كده الصياد بيحط شوية عسل كده على فخ. اوكي، عشان العسل ده هو بيحبه، واحنا قلنا نابليون كان بيحب المجد. فكان ايه، فهي الصورة الرمزية دي اللي هي اختصار القانون يعني. لذلك يضع الصياد فخا مطعم بالعسل ويضع الطعم ثم ينتظر. بيقعد عامل كده زي مين؟ زي الروس، زي اليابانيين لما قعدوا مستنيين الروس، قعدوا يدوا معلومات غلط واستنوا الروس تيجي وانقضوا عليهم. وهذه هي صورة القانون بالكامل. لا تطارد واكذب وانتظر، مش اكذب، اتراكت. مش خليك كذاب يعني، اكذب وانتظر. جمعة مباركة على عيونك يا رب، اللهم ماشي. فكده الصورة دي بتوضح ايه القانون عايزاه. الاوثوريتي، الكوتيشن، صباح الفل. الكوتيشن بيقولك اقتباس يعني. الكوتيشن فونس مارك، مش عارفاه مين ده، هو حاجة اوتو فونس مارك، هو راجل يعني، واكيد مش تليفون يعني، انا شخصيا معرفوش. طيب 1815 1898 ده الوقت اللي هو قال فيه الكلام ده. اوتو فون سمارك اوتو فون سمارك، ايوه مش عارفه مين. ماشي، ماله؟ بيقول ايه؟ بيقول عندما اضع الطعم للغزلان، هو طبعا هي موجوده بالانجليزي بس كتير قوي. اوكي. معناها يعني عندما اضع طعم للغزلان لا اطلق النار. ما بيضربش، بيحط الطعم للغزلان. عندما اضع الطعم للغزلان لا اطلق النار على اول غزالة، واستنى التالي يلموا بعضهم، يجوا كلهم كده. اوكي، وينتظر حتى يجمع القطيع كله. خلاص خلص عليه. يعني لما بيحط الطعم للغزلان مش بيروح يضرب اول واحدة تيجي ولا تاني واحدة، يستنى القطيع كله يتلم على طول. عيونك الحلوة مصري. طيب في استثناء. احنا طبعا لازم بعد ما نقول كل الكلام ده ونقول الكوتيشن وكده، في استثناء اكيد. وازاي اخلاقيا؟ لا، في استثناء. دايما القاعدة ليها شواذ، دايما القاعدة في استثناء ليها. ايه الاستثناء؟ بيقول لك اللي هو ريفرس. بيقول لك احيانا يكون الافضل ان تذهب انت اليهم وتضرب فجأة وتجري. ساعات لازم تكون انت اسرع من منافسك، تضرب الضربة وتيجي. اهو. شكرا. بطرس، شكرا بطرس. فهو قال ايه؟ قال ان كل قاعدة لها شواذ، الريفرسال، استثناء.
فبيقول لك أحيانا يكون الأفضل أن تذهب أنت إليهم وتضرب فجأة وبقوة. خد بالك لو هو فقلك هيأذيك، يعني الضربة تبقى ضربة. عيونك الأمر. مش بقولك لما يجي حد يقتل بيضرب طعنات كتير؟ هو مش قاصد يضرب طعنات كتير، هو خايف الدم خلاه يبقى متسار، وفي نفس الوقت خايف اللي هيقوم ده هيقتله. يعني انا لو انت ضربتني طعنه وقمت لك هقتلك مش هسيبك. فهو بيفضل بيجيله زي اسمه ايه، سعار كده. مصر هترشحني فين؟ آه يا رب. صح، ايوه دي اللي ساكنه. والله ما هعرف انطقها. فاسكت سيبني مستوره كده. الكلام الكبير ده انا ما بعرفش انطقه. طيب. ايوه، فهو هنا بيقول لك لما تبقى تقرر ان انت تتحرك وتضرب، اضرب بسرعه وبقوه. اهو الهجوم السريع يمكن أن يكون سلاحا قويا، لأنه بيقول لك الهجوم السريع ممكن يبقى سلاح قوي. ليه؟ لأنه تكرم عينك، شكرا. لأنه بيعمل إيه؟ يعني هو بيعمل إيه؟ شكرا لدعمك لقناتي مالتي فول. قولي اسمك كامل علشان أنا دايما أقولك، لأن أنت دايما بتدعمني. ف عايزة أقول بسم الله. فبيقول لك الهجوم السريع يمكن أن يكون سلاح قوي، لأنه إيه؟ لأنه إيه؟ واحد اتنين تلاتة أربعة، 4 حاجات. هو بيقول لك الاستثناء، فالاستثناء في 4 حاجات. فالهجوم بيقول لك إيه؟ بيجبر الطرف الآخر على الرد دون تفكير، بتشل في تفكيره، بتخليه ما بيفكرش. انت لما تهجم بسرعة انت شلت تفكيره وحركته. فبيقولك ادي 1، الهجوم السريع يمكن ان يكون سلاحا قويا لانه اول حاجة بيجبر الطرف الاخر على الرد دون تفكير، يمنع من التخطيط، ما بيخلوش خطط. مش هيفكر، هيخطط واصلا مش هيفكر. طيب، يدفعه الى ايه؟ اخطاء الحكم. يعني انا مش عارف اضرب بالسكينه ولا بالسيف ولا براسي ولا بايديا، ولا مش عارفه اتحكم، انا مش عارف احكم. انت فاجئتني فخضتني، اللي هو اعمل ايه؟ فانت بس شلت تفكيره ومنعته يخطط ودفعته الى ايه؟ اخطاء الحكم. مش عارف هو انت متعصب ولا انت هادي ولا انت عايز حاجه، ولا مش عارف يفكر، مخه واقف. طيب، ويضع في موقف دفاعي، يخليه بيدافع. هنا وقف ومش عارف يخطط ومش فاهم، بس بسرعة، اللي هو اضرب بسرعة، حديد وهو سخن زي ما بيقول. عارفين ده المثل، اضرب على حديد وهو سخن. طيب، فاحنا قلنا تاني عشان الحتة دي مهمة، عشان امتى ما تستخدمش بقى القانون ده خالص. لكل قاعدة لها استثناء، فالاستثناء هنا بيقولك أحيانا يكون الأفضل أن تذهب أنت إليهم وتضربهم فجأة وبقوة. ليه؟ لأن الهجوم السريع يمكن أن يكون سلاحا قويا، لأنه يجبر الطرف الآخر على الرد دون وقت تفكير، يمنع من التخطيط، ويدفعه إلى خطأ الأحكام، وإيه؟ ويضعه في موقف دفاعي، بيدافع عن نفسه مش بيعمل حاجة. القاعدة
القاعدة، احنا فاضل لنا صفحة اصلا. القاعدة والخلاصة، القاعدة والخلاصة. التوقيت مناسب طبعا. هو بيقولك انت اصلا لما تضربه بسرعة، هل انت فعلا عايز تضربه بسرعة؟ يعني هل انت دلوقتي مدرك انه انت في موقف صح ان انت تضربه بسرعة وتجري؟ يعني انت حاكم على الموضوع صح؟ بيقولك احيانا يبقى كويس، بس هل انت فعلا متأكد ان التوقيت صح؟ متأكد ان انت لما هتضرب هتنفذ؟ لعبها صح بالعربي صباح الورد. فالقاعدة هنا بتقول ايه؟ إذا كان الوقت في صالحك اجعلهم يأتون إليك واستنزف قوتهم. إذا الوقت أهو كان في صالحك اجعلهم يأتون إليك واستنزف قوتهم. أما إذا كان الوقت ضدك فلا تعطيهم فرصة للتعافي. ما تدوش فرصة يفوق، طخ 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 طخ، ما تخلوش يفوق خالص. تديلوش فرصة يقاوح أبدا يعني. أما إذا يعني بيقول لك القاعدة هنا بتقول إيه؟ الدين بيقول إيه؟ عارفين عادل إمام الدين بيقول إيه؟ القاعدة هنا بتقول لك إذا كان الوقت في صالحك اجعلهم يأتون إليك واستنزف قوتهم. أما إذا كان الوقت ضدك فلا تعطيهم فرصة للتعافي واضرب بسرعة. أيوه الصيد، السمكة، ذكرتيني بالسمكة عندما تكون كبيرة. والله تصحى ما تديلوش فرصة يتعافى، اضرب واجري. والله لو طلق هيكسرك. يلا بينا الخلاصة. الدين بيقول ايه كده القاعدة، وكده عرفنا الدنيا مش ازاي. جمعة مباركة محمود. والله لو لمحك بس تضرب وتجري. الخلاصة، حافظ على المبادرة ولا تجعل نفسك للشخص الذي يركض، يعني ما تخليش نفسك الشخص اللي بيجري ورا الناس. حافظ على المبادرة، هما اللي يقولك اقعد كده واستناهم. ولا تجعل نفسك الشخص الذي يركض خلف الآخرين دايما. دايما خد بالك ساعات تضرب بسرعة هو ايه. ولا تجعل ايه، وضع الطعم واجعلهم يأتون. حط الطعم بتاعك وانتظر. دعم يعني خليهم يبذلوا أكتر طاقة ليهم ثم اتحرك. في كلمة أنا ناسية أكتبها، في كلمة ناقصة هنا. ادعمهم. مهم خلاص، يعني خلوهم هم بعد ما يستنفذوا طاقتهم اتحرك انت. حط الطعم وبعد ما يستنفذوا طاقتهم انت ايه اصطادهم في الوقت المناسب. زي ايه بيقولك؟ زي تولران جعل نابليون يندفع نحو الفخ. دي الخلاصة خدوا بالكم. زي اليابانيون جعلوا الروس يصلون إليهم ثم وهم منهكين. خلوا الروس يجوا عندهم وهم مخلصين ميتين. دانيال دور جعل العاملون يلحقون المعلومة، خلى العاملون يجروا ورا المعلومة. زي النشالون جعلوا الناس يكشفون مكان المحافظ. زي برونسكي
جعلوا المسؤولون يعودون إليه ويحتاجون. وخلصنا القانون الثامن. خلاص. أنا راسي القانون التاسع الأسبوع الجاي إن شاء الله. إحنا كده ماشيين صح. ممكن أشرح لكم الرجل الغني والفقير تاني، الأب الغني والفقير تاني، بس بعد ما نخلص ده. إحنا هنا لأن الكتاب حلو بجد، يعني كتاب الأب الغني والفقير حلو أوي. اهو بصوا احنا خلصنا قد ايه القانون الثامن. كل ده كل ده كتاب. اللي عايز يصور يصور. يا رب يساعدك ان شاء الله. الكتب دي كلها تتقري باذن الله. انا معاكم سنه. انا قلت هنا انا قاعده لايفات سنه، ممكن مرتين في الاسبوع، ممكن مره في الاسبوع. انا بفضل مره في الاسبوع، انتوا تفضلوا ايه؟ هلتزم سنه ان شاء الله. جنرال مرحبا. ان شاء الله هلتزم سنه، بس ممكن مرتين في الاسبوع، ممكن مره في الاسبوع، مش عارفه. بس الاسبوع الجاي يعني ان شاء الله لو ما طلعتش زي النهارده. شكرا جنرال. لو ما طلعتش زي النهارده يبقى هاخد يومين كمان، يبقى هطلع ممكن الحد. لو ما طلعتش زي النهارده يعني يا ليلة الجمعة كده يا يوم الحد، بس ان شاء الله يا مرة في الاسبوع يا مرتين في الاسبوع. جنرال شكرا، تكرم عيونك. شكرا يا جماعة اللي بيدعمني وبيدعم قناتي. ان شاء الله انا معاكم سنة. اقدر افيدكم قد ما اقدر، او يعني اكون لطيفة على قلبكم يعني. ما يكونش قعدتي مملة ولا من غير فايدة ان شاء الله يا رب. بصراحة انا ما حبيتش الفيديوهات قوي، يعني انا اللي طلعني عملت كورس تسويق، عملت كورس تسويق صوتي، فما حسيتش الناس اتفعلت او انبسطت. فماما بقول لها اعمل فيديوهات تسويق، قالت لي لا، اطلعي كلمي الناس، اطلعي كلمي الناس واشرحي واغلطي وغلطي وغلطي وتعلمي وعلمي، حتى الناس تبقي انت معاهم كده فيس تو فيس. هم يغلطوكي يشتموكي استحملي، لان ما فيش حاجه بالساهل، فانت لازم علمك اللي اتعلمتيه ده ربنا هيسألك عليه. فاقول لها ماما انا يعني بتضايق من التعليقات السلبيه. انا يا جماعه طلعت على التيك توك تقريبا سنه. آه كنت بطلع شهر مثلا ساعه، مره في الاسبوع مرتين. قعدت اشرح اداره اعمال. شكرا جنرال. لقيت مش محدش بيفهم ولا حد بيسمع، فضلت اسكت، اقعد ساكته كده. ما كنتش بحب ابدا ولا جولات ولا بحب اتعامل مع حد، كنت زي اللي بيقولوا بالرويه مع نفسها، ولا كنت بحب حد يدعمني هناك، لان انا شايفه اللي هناك حرام. انا شايفه كده. فكان حد يبعت لي ورده اقول له لا ما تعملش حاجه، بس هنا علشان هنا انا بارتنر موجوده في اليوتيوب، واليوتيوب يعتبر مصدر دخل. فهنا مش بقول لا. ليه؟ لان هو اليوتيوب عايز كده، واليوتيوب انت بتبقى خلاص طالما مفعل ربح، هما بيعتبروك تبع الشركه. وفي نفس الوقت انا بشوف ان اليوتيوب حاجة تعليمية، حاجة بحثية، يعني مش ممكن انا اظهر لك غير لما انت تبحث عني. لازم انت تبحث على كلمات معينة عشان تلاقيني. اما التيك توك والفيسبوك انا ما بحبش اطلع على الفيسبوك لايفات، لسه مش عارفة هطلع ولا لا، بس شايفاه بيئة، يعني انا شايفاه يعني التيك توك تقريبا كل راح هناك. فانا ما بحبش
آم، اظهر للناس غصب عنهم. انا بحب اظهر للناس لان تكون عايزة انه المحتوى ده. انا طبعا عندي القناة دي بقالها دلوقتي 4 سنين. دي اول سنة اطلع فيها، اول سنة يعني مش اول سنة، اول شهر. جنرال تكرم عيونك، اول شهر اطلع فيها. اول ما طلعت اول بس عيطت. فماما قالت لي يا بنتي ما تركزيش مع الناس، مش هي شغلتك وانتي بتدرسي؟ قلت لها اه. قالت لي مش انتي عامله قناه كرتون؟ قلت لها اه. قالت لي لازم مش كل حاجه تركزي معاها. خلاص طالما اعتبرتي حاجه شغل وانك بتفيدي الناس، او حتى ست بتتسلي بطريقه مفيده، خلاص استحملي. قلت لها خلاص. فبطلع بمشي على سطر وبسيب سطر. ساعات بلاقي نفسي مش جاهزه اقول المعلومه فما بظهرش. شكرا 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 جنرال، شكرا مالتي ميني فايف، شكرا ليكوا تكرم عينيكوا. انا امبارح كنت عايزه اطلع، لقيت نفسي مش جاهزه بمعلوماتي. اقسم لكم بالله انا بذاكر ولا لا، انا بذاكر من في الكليه، ان هو اصلا انجليش مش عربي. فزي اللي بذاكر من الكليه وانا عايزه طريقه معينه وبسيطه. فانا بقول لها ماما انا رجعت الكليه تاني. قالت لي بكره لما تكملي الدكتوراه هيفيدك، لان انت لما تبقي دكتور مساعد الكلام ده هتبقي واخده على اللي بتشرحي لهم، تبقي واخده على طريقتك نفسها. ومش هكذب عليكم انا جالي عروض ان انا اكمل الدكتوراه في الاكاديميه العربيه وابقى دكتور مساعد من رئيس اللي كلمني، اللي هو كان مش اللي كان سوبرفايزر بتاعي، لا اللي هو كان ضدي. يعني انا معايا سوبرفايزر ودكتوره، اللي كان ضدي فهو اللي كان مسؤول عن الدراسات العليا الأكاديمي. خدوا بالكم في دراسات عليا مهني، في دراسات عليا أكاديمي. فالأكاديمي هو مسؤول عن الأكاديمي. فقال لي سناء احنا عايزين دكتور مساعد تيجي تكملي الدكتوراه عندنا وتبقي دكتور مساعد. قلت له ورقي في المجلس الأعلى مجاش. فاللي أخرني ورقي قاعد في المجلس الأعلى 1 سنة و8 شهور. فوقتها فتحت التيك توك شوية وبقيت متضايقة جدا انه انا حد يشتمني علشان ايه انا بدفع بالدولار في الأكاديمية. فانا لو كنت اللي صرفته في الأكاديمية كنت شلته لنفسي، ما كنتش ان انت تعتبرني شحاتة. لا انا صرفت دولارات كتير. انتوا عارفين طبعا الماستر بكام وكده. فانا لو كنت مش بستثمر في نفسي كنت حوشت كل ده. فكنت بتضايق جدا فرحت قافلاه. لما قفلته قعدت اعمل كورس التسويق بصوتي مش عايزه اظهر. فلسه اول شهر انا معاكم دلوقتي ببتدي اظهر. ففضلت اني انا اعمل لوك الولادي ده، لوك ولادي على بناتي يعني عشان انا برضو بنوته يعني. فقلت البس كاب ورياضي. انا كده كده بحب اللبس الرياضي اصلا، واطلع اشرح وانا كمان اتعلم. لانه انت لما بتشرح حاجة بتتعلم، مخك بيوسع. كمان لما اكمل الدكتوراه بتاعتي هعتقد اني انا هكون مخي غير. كرم عيونك على راسي يا جنرال. سنة ما هو انا معرفش منين وازاي. حتى هو اليوتيوب قال لي من شوية، يعني اليوتيوب نفسه قال لي خلي، يعني اول ما فتحت قال لي ممكن تخلي حد مشرف، بس انا معرفش ازاي دلوقتي. انا لسه جديدة على الحكاية فاهمين، فانا مش عارفة. يعني انا حتى لما اول ما طلعت في التيك توك وجالي ناس كتير داعمين، اخواتي وامي قالوا لي لا احنا ما بنشحتش. ولكن هنا لاني انا اوريدي باخد من المشاهدات فاهمين، يعني المشاهدات هنا بتتحسب لي كمان.
مش علشان لا، لاني انا لما معتبره القناه دي شغل، ومش انا مفروضه على حد، لا حد جاي لي. يعني انا جاي عايز اعرف سناء دي بتعمل ايه، بتعمل طبخ، بتعمل دراسه، بتعمل كتب، بتعمل ايه. مش زي التيك توك والفيسبوك كده تلاقيني بوم في وشك كده. ايه حل دنيتك كده. فبرضه سامحوني انا هنا، يعني انا زي ما بيقولوا انا خام في الحياة، مش خام بس هنا، لا في الحياة انا مش بختلط كتير بالناس. يعني انا في حالي جدا في الحياة، انا في حالي، لو ما حدش كلمني مش بتكلم. ودلوقتي هروح على قناتي التانية اللي هي مش مفعلة ربح. دي طبعا تعبت عشان افعل ربح. عارفين دلوقتي القنوات عشان تفعل ربح محتاجة ايه ولا مش عارفين؟ القناة التانية اللي مش مفعلة ربح اللي هي الأطفال دي، أنا بحب الكرتون، فأنا عاملاها كرتون. دلوقتي علشان تفعل ربح على قناة، والله جنرال مش عارفة. يعني أنا دلوقتي لما يجيلي أول ما أفتح اعملي مثلا مشرف أو كده، أعمل إزاي؟ ما هو أنا أصلا ما أعرفش. بيقول لك لازم تبقى 20 مليون مشاهدة شورتس، والشورتس بعد كده مش هتجيب فلوس. يعني الشورتس دلوقتي مش هتجيب فلوس، الفيديوهات الطويلة بس. لكن الشورتس انا بتصور ان انت بتخلي القناة حية، يعني انت بتعملها عشان تحيي القناة، عشان ما تموتهاش، لانك ما تقدرش تعمل كل اسبوع فيديو طويل. فالشورتس بتحيي القناة، ولكنها ما بتكسبش. اوكي. ومن الشهر الجاي هيبطل يوقفوا تقريبا الربح عليها. بس علشان تفعل قناتك ربح لازم 20 مليون مشاهدة، وعلى ال وعلى ال وعلى الفيديو الطويل 4000 ساعة. بس الفيديو الطويل احسن لانه بيجيب لك ربح. عين عيونك الصح. دوسي على التعليقات. اي تعليق ولا هنا؟ والله يا كل دي تربيتك واخلاقك، يعني مش هقدر اقولك اكتر من كده. والناس بتشوف نفسها في مرايتها، فاذا انت شايفني كده فانت مرايتك كده. واذا انا بتكلم مكسر فانا ما بتكلمش كتير. اوكي. يعني انا مش لبلب مع الناس، مش طول النهار شفت فلان وعملت خالص. انا اذا مش بتكلم مع امي او مع اخواتي او مع زميلي او في الدراسة ما بتكلمش. اعتقد الناس المثقفة ما بتتكلمش كتير، فلذلك تلاقيهم الكلام عندهم مش سيولة في الكلام. مش تروح دايس على الزرار بوم تلاقيهم بيتكلموا. دي الناس الفاضية التافهة، الناس اللي بتفكر بمخها ما بتتكلمش كتير. اوكي. انا مش هساوي نفسي بعقلك. انا واحدة بعمل دكتوراه، انت مين في الحياة؟ انت مين في الحياة؟ اوكي. ولنفرض اني انا مثلا جايه بواسطه من مكان، هاجي بواسطه في الكليه، في الماستر، وفي في المناقشه. انا مناقشه ورسالتي في امريكا، فبتهيالي امريكا ما الرساله لو غلط على طول بيشطبوا عليها. امريكا ما فيهاش كده، ها. فرسالتي منشوره في امريكا، مش انت اللي هتعدل عليا. واثقه في نفسي جدا فوق ما تتصور.
وطريقة كلامي بحبها جدا، وطريقة قرايتي بحبها جدا، وطريقتي أصلا بحبها. معنى اني مش لبلب في الكلام معناها مش بتكلم عن ناس كتير. اوكي، تكرم عينك يا ملتي. طيب لا، ما انا لازم ارد عليه لانه البث ده مسجل، ففي يوم من الايام اي حد هيشوف التعليق او هو موجود او كده، فانا لازم كمان اعرف انه انا دافع عن نفسي. يعني انت مثلا لما حد بيقولك انت بتتكلم بالطريقة دي ليه، فانت لازم تقوله انت بتتكلم بالطريقة دي ليه. اصل انت دلوقتي انت في بث مباشر، ممكن يكون 20,000 بيشوفوك، ممكن يكون واحد بيشوفك، لازم كلهم عايزين يعرفوا انت طريقتك في الكلام مختلفة ليه، انت دارس ايه، كلهم عندهم الحتة دي. ف... فانا ما بشرحش وما بتكلمش وانا شاكة انه انا الحاجة دي مثلا واخداها اسمه ايه ده، فن، واخداها هواية. انا مش هاوية، انا دراستي اكاديم، انا مش هاوية. اوكي، فانا مش هاوية. في ناس بيبقوا مثلا معاهم تجارة، في ناس معاهم ثانوي، في ناس مش بعيب منهم، يعني أنا مش بقلل منهم، بس هم هواة، اما انا اكاديمي، يعني ده تخصصي. في ناس معاهم شهادات مطبخ وبيطبخوا، تخصصهم. في ناس هاوية كده، فبتفرق من هنا لهنا. انا في حد قريبي قال لي هو انت ليه مش بتدرسي؟ قلت لهم علشان في على النت كتير بيدرسوا، في على النت كتير بيقولوا الكلام ده. قالوا لي انت اكاديمي، انت عندك ريفرنس وعندك شهادات وكده، اما كل اللي موجودين هاويين، فانت ما بتتكلميش في حاجة مش في مجالك، ده مجالك. ولكن الهاويين اوكي يحترموا كل حاجة، بس بيعملوا فيديو سريع ما بيتأكدوش من المعلومة، يعني مش متأكدين من المعلومة. انا ببقى خايفة المعلومة دي تضر الناس، فاهمين؟ ان شاء الله حاضر. عموما انا دلوقتي هقفل، هاجيلكوا الاسبوع الجاي بالقانون التاسع، واروح القناة التانية الصغيرة اللي هي بحبها، دي هوايتي بقى، دي هوايتي على راسي، والله اللي موجود على راسي ويشرفني. لا، لانه انا بعد ما بخلص شرح بدي وقت للناس اللي موجودة، فبدي وقت ان انا ارد على التعليقات، بدي وقت اتكلم مع الناس، فاللي هو حضر لي قبل كده عارف كده. اي حاجة انت عايزها انا ادرسها. عيونك الحلوة. اللي بيضايقني اكتر حاجة بتضايقني ان واحد يعدي كده يروح يحكم عليك على طول، يقول ده متكبر، ده ضحكته مش عارف مالها، ده كذا، ده كذا. انت لسه معدي على فكرة، وانت معاشرني؟ طب انت عرفت انواع ضحكاتي؟ يعني انت عرفت امتى بضحك اصفر وامتى بضحك ابيض وامتى بضحك بندقي؟ عرفت منين انت؟ يا رب يساعدك، على راسي والله. بقول بقول لك ضحكتها سفر، ده انا ما بضحكش الا من جوه قلبي على فكرة. ولا مين يعرف يضحكني لما اكون انا عايزه اضحك.
لا، ما انا خلصت الموضوع اللي انا بشرحه خلصته. اذا انت متضايق روح، انا شرحت اللي انا عايزه اقوله. صباح الورد، برد على المتابعين بس. انا خلصت القصه، خلصت القصه، خلصت الشرح، وخلصت الكوتيشن، وبرد على الناس. ده وقت الرد على الناس عشان هقفل خلاص. زي ما هم احترموني وسمعوني، انا كمان بحترمهم وارد عليهم. على راسي يا جنرال والله. اكرم عيونك، لا تكلف على روحك. يلا بروح القناة التانية الصغيرة، اروح العب، اعمل مسابقات. ب- شفتوا هناك انا قايلة نكتة. واحد قال لي واحد قال لي انتي قلتي النكتة ببطيء والنكتة المفروض بسرعة. فقلت له لان انا كنت جاية من القناة التانية، شرحت لما تعبت خالص، فجاية منهكة، فكنت بقول النكتة كده. اقولها لكم. يعني قعدت اقول النكتة. اسم القناة التانية قناة اي اي انيميشن ستورز، يعني قصة سناء. هقفل واروح اقعد شوية عشان عندي خروج ظهر. يا مني فل، ميت فل، بقول يا ميت فل وعشرة. ان شاء الله بقى عجبك يعني الحكايات عجبتك؟ ان شاء الله القانون يكون مفيد. تصبح على الف خير. ان شاء الله القانون كان مفيد. اوكي، الحمد لله. الحمد. يعني انا ابدعت ولا لا؟ تكرم عينك جنرال. ابدعت ولا لا؟ لسه ناقصني شويه، ها؟ انا عارفه. اصل هو كتير، وانا بحاول ان انا ابسط، فمش عارفه ابسطها ازاي. يا جنرال لا تكلف على روحك اكتر. القناة التانية الصغيرة AI Animation Stores سناء. على راسي والله، على راسي. أصلا كلمة حلوة بتكبر الخاطر، بتخلي الإنسان عايز يدي أكتر. يعني لما الواحد بيتعب في حاجة وكده وحد يقوله كتر خيرك، بيبقى عايز يدي أكتر ويتعب أكتر ويتحدى نفسه، غير ما حد يكسر له خاطره كده ويقوله أنت بتقول أي حاجة، أنت مش. طب ليه؟ مش عاجبك خلاص خد بعدك وتوكل على الله. هو أنا ماضية عليك شيكات مثلا؟ يعني لا، يعني كل إنسان مقام صح. أيوه، الرسوم متحركة. أنا بحب هوايتي، يعني أنا بحب أعمل إكسسوار، فأنا كمان بحب الكرتون. ما أنا مش عارفة فين، والله مش عارفة صدقني. هنا، أنا هنا عندي تثبيت إبلاغ إزالة، مش عارفة. كمشرف في تحت أهي.
والله يا نور، اصلا انت مش هتعرف تربي الناس يعني. انت بس اهم كمشرف. عادي، في 2 مشرف عادي. طب خليني افكر فيها عشان مش عارف. في 2. خليها المرة الجاية اعرف ايه الفرق، عشان اعرف الفرق. طيب. مشرف. اوكي. ف لا، على راسي والله. ده انا اتعب اكتر لو الاقي فعلا حد بيستفيد، لانه دي حاجة انت هتتسأل عليها يوم القيامة. يعني انت ما ربنا هيسألك على مالك، وهيسألك على علمك، وهيسألك على جسمك. فدي أسئلة يعني. حلو ان انا احسن مجموعي هناك يعني. انه انا يا ربي اهو قد ما قدرت، يعني قد ما قدرت فت ال10 دول. يعني فاهم. والله المفروض تبكي عليهم. هو اللي هيمسك التعليقات. دي تعليقات تطهر الدم يا ابني. هو لو انا فاهمه صح يعني. حتى الواحد يركز في اللي هو بيقوله. ده انا ما اعرفش يعني ايه مشرف. يعني ان جيت للحق ما اعرفش يعني ايه مشرف، وهيستفيد ايه، او هتعبه ليه. بس خلاص، اما هو عايز يتعب. لو هو عايز يتعب. اكتبي في ورقة، وريها الكاميرا انا. يعني ازاي؟ يا رب يساعدك يا رب. يا رب يسعدكم. شكرا لدعمكم، وشكرا على وجودكم. مش عارفة 3 ساعات وصح. وجودكم ودعمكم للقناة، تكرم عينيكم. وإن شاء الله يعني أكون قد المسؤولية وتنجح. أنا نفسي القناة دي تنجح. أنا نفسي تبقى قناة كبيرة. يعني أنا يوم ما طلعت قلت لماما هتحدى نفسي سنة، وإذا ما كبرتهاش هقف. يعني أنا متحدية نفسي أول شهر. يعني الحمد لله. مع ميني فول، ومع جنرال وكم حد. الحمد لله شايفة انه القناة بتجيب مشاهدات كويسة. وكمان ما كانتش بتجيب 2000 قبل كده مشاهدات. كانوا بيحتفلوا بال4 سنين. احتفال بال4 سنين من كام يوم. انا اصلا اول شهر اطلع فيها. بس الحمد لله على ايديك قادرة اني انا لا قومي ما تكسليش. لا قومي كملي. ولو واحد بس بيتفرج عليكي كملي والله. فده يعني هعتبر ان انا اتحديت نفسي ونجحت شوية صغير. ولكن هكمل للشهر اللي زي اللي فات ده ان شاء الله. السنة الجاية للشهر اللي زي اللي فات ده. لو ما نجحتش هوقف والله. عشان انا قلت لماما كده انا هتحدى نفسي. اقسم بالله انا اتحديت نفسي في رسالة الماجستير، واتحديت نفسي في كذا حاجة. يعني بكرة لما تعرفوني اكتر هتلاقوني حاجات كتيرة قوي متحدياها ومكملة. على راسي والله. ف هروح علشان القناة التانية، عشان ما اقفلهاش. هي القناة التانية مش مفعلة ربح. بس انا يعني بحاول اطلع من هنا التزم بيها شوية. حتى لو هقعد بس احكي جزء من القصة وبنزل. يعني هناك بحكي اول حاجة جزء من القصة. لو لقيت حد اتفاعل معايا وعايز مسابقة بعمل مسابقة.
ما لقيتش بقفل وبطلع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يلا باي باي. باي باي. الاسبوع الجاي ان شاء الله، لو ما كانش ليله الجمعه هتبقى الحد، يعني ليله الحد. مش عارفه ليله الحد ولا الاثنين افضل، لو ما كانتش ليله الجمعه. هلا مرحبا، اتفضل. لو اقدر على راسي ولا. نعم يا جنرال. والله لو ما اقدرش، اصل حلقة كل يوم معناها انه انا ما اقدر، ما بقاش مركزة، ما اقدرش. فهي مرة في الاسبوع، مرتين في الاسبوع، مرة مرتين، عشان ابقى قوية وعارفة اشرح. عشان كمان ببقى عايزة اخرج، ببقى عايزة ابقى مع اهلي، فاهمين؟ يا ريت اقدر والله. ده انا بقول مرتين في الاسبوع وحاسة انه لا، بس الاسبوع ده اوف يعني، الاسبوع ده عندي حاجة هعملها. فعشان كده بقول لكم يا ليلة الجمعة يا ليلة الاثنين او الحد، بس بعد كده مرة او مرتين في الاسبوع كويس، عشان اقدر ادي، عشان اقدر يعني اعرف انا بشرح ايه. لكن اطلع كده هلس لا، انا مش حابة اطلع على الفاضي والمليان. يلا اخليكم على خير، تتمسوا على خير. هاي، صباح الورد. هلا يا خالد، مرحبا. لو اقدر من عيوني لو أقدر. ما هو عندي مشرف اهو، عندي جنرال. لسه دلوقتي. تكرم عيونك، تكرم عيونك يا مني فاي. مش هتقولي اسمك الحقيقي عشان اشكرك؟ والله يا عبدو، 992. لسه في واحد دلوقتي معايا جنرال. ايه السبب يا محمود؟ ما انا بقول لك اهو عندي مشرف اهو قدامك اهو بالازرق. امم فهمت عليك. يا رب يا رب. طب اكتب لي اسمك عشان ادعي لك. مشترك الخير، قام اخي. يا رب يا رب تصل للمليون يا رب. خد بالك، انا ماما بتقولي كده، بقول لها $1,000,000 مش مليون متابع. ايه يا ماما؟ انت عارف انا نفسي قوي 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 بجد يعني. هو انا كنت كاتباها وصية اساسا يعني، نفسي اعمل مستشفى وجامعة قبل ما اموت. انا نفسي ابقى دكتورة بزنس وومن كبيرة، واعمل مستشفى وجامعة، دي تبقى رسالتي في الحياة. ف فيا رب. يا رب.
يا رب يا رب، اللهم امين يا رب. علشان انا نفسي اعمل حاجات كتير طيبة في الحياة، فانا نفسي ابقى غنية قوي عشان اعمل الحاجات اللي انا عايزة اعملها. يا دكتور محمود، لا ان شاء الله خير يا رب. تكرم عينك يا دكتور محمود، شكرا على نصيحتك وكلامك. ان شاء الله خير. ان شاء الله ربنا ما يوقعناش غير في الناس الكويسة بإذن الله. انا دايما بقول لربنا احميني، يعني انا دايما بقول لربنا احميني. أنا لما بيحصل حاجة ليا بقول اكيد ربنا كاتبها لي. صح ساعات ببقى غبية، بس اقول خلاص المكتوب هشوفه. والله والله يا جماعة، والله العظيم انا وقعت وقعة من من شهر. انا وقعت وقعة بنت شريرة، بنت شريرة. انا اصلا عادة يعني ما بصاحبش بنات، تكرم عينك. مم. طب قول لي اسمك عشان انطقه صح. ميني فول. يا ميت فول. فتكرم عينك. فوقعت في بنت، والله بجد. كانت عايزة حساب إيجار. أوكي. كانت عايزة حساب إيجار. والله العظيم أقسم بالله قلت لنفسي لو كانت كويسة هنصح الناس بيها، يعني هنصح الناس يأجروا لها حسابات. أقسم بالله هبقى في بس، ولو طلعت فعلا بنت حلال وكويسة هنصح الناس يأجروا لها حسابات. والله 100 فل. مش اسهل؟ طب مش راضي يقول اسمه. المهم انا نيتي خير اهو، انا نيتي كويس، نيتي ما فيش حاجه. فأجرت لها وقلت لها الإيجار ده أنا هاخده أحجج ماما. أقسم بالله زي ما بقول كده، أنا حسابي لغاية دلوقتي مش راجع، يعني حسابي مرجعش. أوكي. أنا ال1000 ده اللي هو كل كام يوم هشيله كله على جنب وأخليه يحجج ماما. أوكي. حساب عليه بياناتي كاملة، صوري وكل حاجة. أوكي. المهم خدت الحساب، قعدت تقريبا فصلت في السعر. كان المفروض 1300 وحاجة، 1300 حاجة، خليته 900. فماما لما بتقولي انت كده هتضيعي نفسك وحاجتك، قلت لها فداك يا ماما. فالمهم فراحت ايه، يعني بمناسبة انتوا بتقولوا لي السرقة، انا ما بحرمش شكلي يعني. ف... فان شاء الله لا جنرال انسان كويس باذن الله. المهم جت ايه قالت لي خلاص انا هاخد الحساب وما فيش غير 900، والشركه مش اللي هتاخد الحساب مش هتدفع غير كده. قلت لها اوكي، اسبوعيا اسبوعيا، كل يوم مثلا 4 هتديني ايه المبلغ. جاء الاربع، والاربع اللي بعده قالت لي الحساب قفل، افتحي الحساب. فقعدت احاول افتح الحساب عشان اثبات شخصيه، الحساب قفل تاني. احاول افتح الحساب عشان الحساب قفل تالت. المهم قعدنا في القصة دي 3 أسابيع. 900 جنيه، المفروض ان كل اسبوع 1350، 1300. حتى منهم 300 قلت 100 دي هتطلع لله كل اسبوع او كل الحساب، بس 900. المهم جاء الحساب قفل رابع مرة، رحت سحبت الحساب منها.
رحت صورت نفسي وعملت اثبات شخصيه وخدت الحساب خلاص. قلت مش يعني كل يوم جمعه وخميس اقعد انا طول النهار اثبت شخصيه للحساب وقرف يعني. اه اه اه, مصري، بس يعني كنت عايشه برا شويه. والله يا نور. المهم انا نيتي كويسه، انه انا بعرف الناس عليها وان هي انسانه كويسه. وانا قلت لها الفلوس دي هتروح فين؟ خاصه ان الفلوس دي هتروح عند ربنا، مش هتدخل جيبي. المفروض ان هي تحترم حاجه زي كده، انه انا مش هحطها في جيبي اصلا. المهم جت بعد ال3 اسابيع، خدت انا بقى سحبت الحساب، كل شويه اقفل، سحبت الحساب وكبرت دماغي. بعتت لي رسائل تهديد وتوعيد، وهاخد صورك واكتب وبياناتك كلها عندي وبلا بلا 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 والإلخ. المهم ما اتكلمتش انا. قلت لها اذا على صوري وبياناتي موجوده في كل حته، انا اصلا واحده ايه بطلع يعني الناس عارفاني، وهكتب واسوي وبلا بلا بلا. قلت لها بصي، الحامي ربنا اولا، الحامي ربنا، اللي هيحميني منك ربنا، بس انت بتعملي كده ليه؟ ليه بتعملي كده؟ قالت لي عشان حقي، عشان ليا فلوس. قلت لها ليكي فلوس ازاي؟ 3 اسابيع ليكي فلوس ازاي؟ يعني 3 اسبوع معاكي ليكي فلوس ازاي؟ فلا، وكذا و3 اسابيع وعندي وسوي وكذا. قلت لها يا ستي انا والله العظيم معرفش ان ليكي فلوس، اصلا انا باكل منه عيش. قلت لها اذا بتاكلي منه عيش انا هديكي الحساب، والله العظيم زي ما بقول لكم كده، مش عشان هددتيني، حاشا لله اني اخاف خالص. انا يا بنتي الناس عارفاني كويس واهلي عارفيني كويس، وما بخافش غير من اللي خلقني. يعني ممكن اخاف من الصرصار يعني، انا عشان ما اكذبش. اوكي، بس انا يعني ما بتهددش، يعني رحت اديتها الحساب، اقسم بالله الحساب لغايه النهارده ما عارفه ارجعه، اللي المفروض كل اسبوع يجيب لي 1300 جنيه. قلت لنفسي رب ضارة نافعة، يمكن ربنا شايل لي حاجة، او ربنا شايل عني حاجة، او انا غلطت ولازم ادفع تمن غلطي. ومناسبة اللي انتوا بتقولوا انه ده هيسرق الحساب وده كذا وده كذا، بس انا جنرال، يعني انا جنرال وميت فل. من اول البثوث من قبل كده كتير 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 يعني. لا، بني ادمين كويسين داعمين القناة كويس قوي، وما اعتقدش يأذوني. ما اعتقدش ان يعني انا اخر واحدة ممكن تفكروا تأذوها. ليه تأذوها؟ انا ما بأذيش حد. انا زي ما جاش مني ليك خير، تأكد انه مش هيجي حاجة تانية، هبقى مع نفسي. الصرصار بخاف منه قوي قوي. بموت. انا بتخيل الصرصار ده لو حاجة كبيرة كده كان ياكلني. شكله عجيب. الحمد لله، الحمد لله ان هو قد كده، الحمد لله. انا ممكن اسافر من الشقة واسيبها له وامشي. فالحمد لله يعني. انا بخاف ربنا وبحب اهلي، بخاف ربنا وبحب اهلي، وما احبش انه انا اضر حد منهم. واحب ان ابويا اللي ميت في قرفته، انه انا هما لما مات انا ما كنتش في الماجستير، انا كنت لسه مخلصه كليه. انه انا لما يوم ما انا رسالتي اتنشرت في امريكا، قلت له اطمن يا بابا بنتك قدها، واسمك راح امريكا، يعني انت هنا ميت وبابا ما كانش بيقرا ولا يكتبها، اسمك في امريكا. فدي انا بالنسبه لي خلاص، والمكتوبه هتشوفه، بس انا ما اعتقدش اذيت حد عشان يأذيني.
يا رب يا رب يكرمك. فبس انا قعدت طولت عليكم، والقناة التانية كانوا المفروض مستنيني. هقعد احط البث ده اعدله، وبعدين اروح لهم نص ساعة عشان عندي مشوار انا الساعة 11. والله ما كنت هطلع، بس ماما قالت لي اطلعي علشان تلتزمي كل اسبوع مع الناس اللي بتحبك. قلت لها انت متأكدة ان في حد بيحبني؟ قالت لي ان شاء الله هيحبوك. والله يا دوب صلت هي الفجر وانا رحت لابسه وجايه. فانا هروح القناه التانية ساعه نص ساعه، واخد نفسي كده واريح وانزل. ان شاء الله هنتقابل يا ليله الخميس، اللي هو ليله الجمعه، يا ليله الحد او الاثنين، مش قادره احدد. بس هحاول مره في الاسبوع او مرتين. مش هينفع يوم ويوم، ولا هينفع كل يوم. صعب. مش هديكوا معلومه، وانا مش حابه اطلع من غير معلومه. على راسي والله، وعلى راسي يا سيد يا مرحبا. ف على راسي يا ميت فل. شكرا لدعمك للقناة. يا رب يا رب اسمع منه مليون، يا رب اسمع منه. اسمع منه يا رب. على ايه؟ مين؟ ايه شرط الدعم ده؟ مش عارفاه. ما هو انا مش عارفة اصلا، ما عنديش خبرة. اوكي. على راسي. ايه؟ يعني هيقعد قد ايه؟ يعني ايه دكتور محمود؟ ايه الحظر؟ ما فيش حظر، في اخفاء من القناة. ما فيش حظر على القنوات اصلا. انت تاكل لحوم البشر ليه؟ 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 والفرخة أثرت معاك في ايه؟ هو منزلش يعني؟ هو يعني ايه بينزل؟ هتلاقيني بعمل كده على طول. او ميت فل. شفت ازاي سميته ميت فل؟ ما انا بسهل على نفسي يا جماعة، بجد بجد والله العظيم. اصل انا اتربيت شوية مع لبنان وشوية مع خليجيين، والدراسة بتاعتي كانت انجليش. وبعدين انا نسيت الانجليش دلوقتي، فتلاقيني انا يعني حايسة في الكلام، وما بتكلمش مع الناس. يعني لو كلمت ناس في الشارع ما بتكلمش، وبتكلم مع اخواتي خفيف خفيف عشان أنا صوتي ايه ضعيف. ما تلاقينيش اصرخ، يعني انا في البيت ما بصرخش، ما بتكلم بالراحة. فحتى طبقات صوتي دلوقتي هو كده. انتوا ملاحظين ان انا مش حاطه ميكروفون، فهو كده. قبل ما اطلع البث ما بتكلمش مع حد. بنت اخويا يا عمته يا عمته وحشتيني يا صغننه. قولها حبيبتي بس مش هقدر اكلمك. طب هو هينزل امتى جنرال؟ علشان انا لازم اروح القناه التاني. انا خام يا جماعه، معلش. اه والله الناس اللي بتصرخ بصوت عالي ده، انا بقول لهم انا اروح بره اعمل عمليه واجي عشان اعرف اتفاهم معاكم، عشان بقى اتفاهم معاكم عدل. يا يا ماما. والله اول ما اقول يا ماما بيروح صوتي. ماما ماما. والله اخويا
بيقول يا سناء انت عارفة انت ما عندكيش احبال صوتية. فبقول له امال عندي ايه؟ قال لي خيوط. خيوط. عندك خيوط صوتية. الله. ما استخدمتش والله. جبت مايك رمياه في الدرج. ما انا عمالة عايزة اطلع بس هو موقفني الجنرال بيقول لي استني. آه. هو 100 فل احسن. ما انا مش راضي يقول اسمه. يلا وانا عايزة اخرج انا كمان. اه. جبت مايك وبعدين سجلت بيه حاجة. فبعدين اخويا سمعني فقال لي انت عارفة ده صوت فضائيين، ما تستخدمهوش تاني. فطلع المايك عمل ايه؟ طلع المايك انا عندي بحة في صوتي، فالمايك نقى الصوت، شال البحة فخلاه صوت صوت فضائيين. اسم القناة التانية AI Animation Stores، يعني اللي هي قصص ستورز سناء. هو بقى المايك بقى ايه قال لك لا دي حاجة غلط، راح شايلها. يعني انا اتأكدت ان المايك ده معمول للناس اللي صوتها تخين فيخس. فانا لما هو يا عيني المايك ما فهمش، المايك استغرب فراح شايل البحة اللي في صوتي فما لقيتش صوت. والله. هنطلع بقى يا جنرال ولا نعمل ايه؟ عايزين نطلع. انا اول مرة اعرف كده. المايك استغرب وحياة ربنا. ايه ده؟ وانا بسمع اخويا قال لي صوت مين ده؟ قلت له انا. قال لي ده صوت ناس فضائيين. والله استعملته مرة واحدة، كنت اصلا اشتريته من سنتين. ومرة ومرة قعدت اسجل واعمل كده واعمل كده واعمل كده واعمل كده واعمل كده واسجل واشرح. اول ما بديت في القناه واشرح ساعه واقف والاقي نفسي ايه بقى، اندمجت بقى انا حافظه. ومره واحده اقفل خلاص بقى سجلت، كان الايباد قبل ما يبوظ. خلاص كنت موصلاه بالايباد. وبعدين شرحت بقى وانبسطت. بعدين افتح اللي انا شرحته ولا حاجه، الاقي نفسي عماله اعبط كده، مفيش صوت خالص، مفيش اي صوت. والله العظيم كان المايك ما شحنش وانا ما خدتش بالي انه مش شاحن. وانا بقى معتمده بقى وحافظه بقى وشويه حتى بص حتى كده ملكه محاوله. خلاص نطلع بقى يا جنرال ولا نعمل ايه؟ عايزين نطلع. هو متهيألي نزل اهو. ايه يعني مش هنستورز لحظة. ازاي؟ حط ازاي؟
احطه فين؟ خد بالك انا مش عارف. يعني احط الاسم فين؟ مش عارفه. عايزه اطلع بقى خلاص. اللهم امين يا رب العالمين يا رب العالمين. برضو ما عرفتش حاجه. ما عرفتش احطها فين الاسم. يا جماعه انا لسه مش عارفه حاجه هنا. مم. اسم القناه عندي اهو، هحطه ازاي؟ اعمل ايه؟ استنى. اهو جاي اهو. وصل. ما انا مش عارفه احطه فين. ما مش راضيه المثبت ده، مش عارفه. عند الهدف يعني ولا عند فين هو؟ وانت فاكرني خبيره قوي. مش عارفه. والله ما عارفه. مش عارفه من المثبت ده. هنا دي انوار. ده فلتر. هاته فين؟ مش عارفه. مكان الرسائل هو فين اصلا؟ مكان الرسائل هنا اشراف، هنا ترجمه. مش عارفه مين اللي مفكرني انا خبيره هنا. فين الرسائل بقى؟ هنا فلاتر وحاجات. والله ما عارفه. حياة ربنا. حياة ربنا ما عارفه. احط عندكم كده يعني؟ اكتب انا ولا اعمل ايه؟ طب والله ما عارفه. هنا استطلاع رأي، عد تنازلي. ها، مفيش حاجة. خلاص. طيب اطلع بقى عشان اروح القناة التانية. مش عارفة والله، او الاسم في ايدي اهوت، اعمله نسخ باللصق. هو عموما هي هنا. ده في فلاتر وحاجات انا لعبت بيها القناة التانية دي. يمكن هنا. دي ايه؟ دي فيديو بيتقطع. لا مش عارفة، صدقني مش عارفة. طب هو ايه؟ هو جنرال قال لي ما تطلعيش ليه اصلا؟ هو الدعم هنا دلوقتي اهو. وعليكم السلام حيدر، حياك. اللهم صل وسلم وبارك عليك. قص رسوم متحركة، أيوة أنا بحبها.
في حد سعودي مسميني نيلي، بيقول يا نيلي. يبارك في عمرك. خلاص جنرال نطلع بقى. هو انت بتقول ليه الدعم مش نازل؟ المفروض اهو قدامي اهو. صح، ما انا بقول كده، لان هو ميت فول دعمني قبل كده وانا ما استنيتش حاجه يعني. يعني هو دعمني قبل كده وما استنيتش حاجه ولقيته نزل، فانا مستغربه. يعني دي مش اول مره يدعمني، يمكن المره اللي قبل كده ما كانش معانا، المره اللي قبليها كان معانا. يا رب يكرمه، يا رب يا رب يكرمه يا رب، ان شاء الله. ان شاء الله يكون من داعمين كبار القناة، وتكبر على ايده وعلى ايدك يا جنرال ان شاء الله. وان شاء الله انا بجد السنة دي انا متحمسة، وعايزة ابقى زي مستر بيست هناك، هناك في القناة الصغيرة. وهنا اسمه ايه ابو زيد، اسمه ايه ابو زيد، احمد ابو زيد. انا بحب الولد ده جدا، الراجل ده جدا. وهو انا اللي الهمني ان انا اعمل منه كتب. وناصر، وناصر في ناصر كمان بيقرا كتب. و- ابو فله للقناه التانية، يعني ابو فله ومستر بيست القناه التانية. فدي افكاري في القناتين، يعني ابو فله ومستر بيست القناه التانية. هنا ناصر وابو زيد. انا حابه دول، انا ماشيه القنوات زيهم يعني. بحاول. يا رب يا رب جنرال، يا رب. ميت فل، ميد فل. باي جنرال، باي. باي لكل الموجودين، باي للي كانوا موجودين واللي هيسمعوا البث بعد كده. يا رب ابقى قد، شوف، قد حسن ظنكم. عشان هما بيقولوا انا بغلط في الكلام، ما هي انا فعلا مش متكلمة كتير. مش غلط يعني، انا ممكن القط كلمة خليجي على كلمة لبناني على، هو ده اسلوبي، انا مش بتصنعه ولا انا بتلخبط بالقصد، هو انا اسلوبي ده. 100 فل. يلا ان شاء الله ليلة الجمعة 100 فل. ليلة الجمعة او الحد او الاثنين، ما مش عارفة الحد ولا الاثنين، انا قلت لكم اختاروا ما بين ليلة الحد او ليلة الاثنين. لا يعني ليلة الاثنين او ليلة الثلاث، يعني الليلة زي ليلة الجمعة كده. اللهم امين. جمعة مباركة على عينيكوا يا رب، الجمعة تبقى يوم أبيض وزي الفل يا رب، ويجعل حالكوا لأفضل حال. نسر. لا والله ما أعرف، بس ثقتي في الله حلوة يا نسر. بس أنا واثقة في الله إن ربنا مش هيجيب لي حد يضرني أبدا. إلى اللقاء. يلا باي باي. على القناة التانية بعد هاخد ريست، ربع ساعة نص ساعة، واروح على القناة التانية ابدأ بالقصة واشوف هم عايزين مسابقة ولا مش عايزين، وهقفل. يلا باي. تكرم عينك. يلا في امان.